المره دي على طول تغطيه من رودريجو. الي امامنا هو اللاعب البرازيلي، اللاعب السابق في الميلان، طبعا ظل على ذمه نادي الميلان واعير كان الى العديد من الانديه، منها ريجينا ومنها ايضا كان نادي فاريتسي، وكان لعب في ايفيلينو، اللاعب اللي النهارده بيشترك مباراته رقم 12 هذا الموسم. استلام على طول من جانب فيدال، مش راضي قوي، يمكن من الاسماء المرشحه للانتقال فيدال. ملعوبه الكره من سواريز، عدت حلوه، جريزمان جول، جريزمان جول جول جول، حلوه الكره ملعوبه امامنا بشكل جميل من سواريز لفيدال، ثم ياتي هنا انطوان جريزمان عشان يسجل في هذه اللقطه هدفه السابع هذا الموسم بالوان نادي برشلونه، والثامن لانه عدى هدف في مرمى دورتموند. صعب قوي على باتشيكو. اذا فريق نادي ألافيس لم يستمر في الصمود الا يعني 14 دقيقه كانت كافيه عشان يسجل جريزمان هنا في هذه اللقطه وفي هذه اللحظه اول اهدافه مع نادي برشلونه في مرمى ألافيس، لانه سجل في 4 لقاءات مع اتلتيكو هدف في مرمى فريق نادي ألافيس. بص الكوره ملعوبه حلوه قوي، صعبه كانه بيركن ركله جزاء امامنا. ايه بص الكوره جايه له، واخد القرار من لمسه واحده، ثبت طبعا فرناندو باتشيكو في اللقطه الماضيه وفالفيردي في اللقطه اللي امامنا. طبعا يعني لقطه من اللقطات يعني اللي فيها نوع من الرضا عن الهدف الملعوب اللي يريحوا في ال 14 دقيقه الاولى نادي ألافيس. لم يختبر تير شتيجن، ما شفناش اي كوره حتى في الثلث الاخير من ملعب البارسا، لان كانت فرص البارسا من فيدال وعرضيه جريزمان وهدف الملغي من طبعا ميسي. كل هذه الارقام كانت يعني تدينا مؤشرات، تدينا توقعات بالهدف الاول، واللي البعض النهارده بيتوقع مهرجان اهداف يعني في مباراه اليوم. احيانا تيجي بقى مع الفرق دي وتتشطر، لان اكيد عليك ضغوط وفرصه. على فكره يعني مش بنتكلم يتشطر البارسا ان هو البارسا فريق قليل، لكن لا، هو محتاج الفوز، محتاج استعاده الثقه، محتاج الاداء المقنع، محتاج انه يحقق ما تحقق في لقاء 7-1 99 عندما سجل فيجو وسجل لويس انريكي هدفين، وريفالدو كان سجل ايضا هدفين، واوسكار كان سجل في ذلك الوقت ايضا، اوسكار رودريجيز كان سجل ايضا هدفين في مباراه يعني الشهيره بتاعت 7-1. وفي واحده بقى 6 لا شيء، مش فاكر بقى، كانت في 32 بس مش فاكر مين اللي جاب الجول. على طول الكره تعود 1 لا شيء لصالح البارسا. جريزمان كاس عالم للانديه، كل بيتابع لقاء مونتري والهلال ثالث ورابع، ايضا النهائي ليفربول فلامينجو. انطلاقه من جريزمان، كره ملعوبه، الهدف الثاني. الكره بقى بيردوا له الهديه، لكن كره تتقطع من اللاعب سواريز امامه. لكن جريزمان يعني لسه جريزمان اللي تعودنا عليه مع اتلتيكو، لسه جريزمان بمستواه المنتظر. لم يتحقق الامر حتى الان، ما تحققش الامر المطلوب اللي قلت حضراتكم، انسجام والتفاهم مش موجود في الجيل ده زي الجيل بتاع 2009 و2010 و2011. بقى فتره توهج كانت مع طبعا جوارديولا، وفتره برضو كانت مميزه قوي مع لويس انريكي. امامنا هنا الفاول في اللقطه الماضيه، لكن حكم اللقاء ميليرو يشيل استمرار الكره الملعوبه من ميسي، وميسي وسط بقى الاثنين، وسط مارتن وحكم اللقاء، والتحكيم والجدل مستمر. وذلك ما قاله الحقيقه المدرب ارنستو فالفيردي، اللي قال ان جزء من متعه كره القدم هو الجدل اللي بيتم طبعا من خلال بقى القرارات والظلم التحكيمي اللي بيحدث حتى في وجود الفار. ضغط العالي امامنا من فيدال، لكن بفاول، فاول لصالح روبن دوارتي. بص الكره ميسي عاملها ازاي، بص ميسي عامل الكره ازاي، وهل هناك بقى قال في والله القدم اليسرى هنا في اللقطه الماضيه مع جريزمان من مارتن في اللقطه الماضيه امامنا. ادي امامنا الكوره. مارتن ده على فكره من اللاعبين الصاعدين لما كان معاهم اللاعب فيجيري، المدافع اللي انتقل لساراغوستا. ادي امامنا هنا الفار، ادي الفار، الهدف اللي اتلغى لميسي اللي بيتابعنا في الدقيقه العاشره. هدف اتلغى في الدقيقه العاشره لميسي بداعي التسلل. لكن برضه نادي برشلونه يعاني من اصابات، يعني دايما ديمبلي مصاب، دايما ارتور طبعا مصاب، كان برضه قلب فتره كبيره مصاب من مباراه سلافيا براغ، ورجع في اللقاءات الاخيره وبدا يشارك في مباراه ريال سوسيداد مثلا. كان عاد جوردي ألبا، واحد من اللاعبين المهمين الحقيقه في نادي برشلونه. استلام على طول من جانب فيدال، لكن على طول كره تعود. فيدال بالمناسبه النهارده لقاءه الرابع كاساسي في الدوري الثالث، لعب امام اشبيليا، لعب كذلك امام نادي بلد الوليد ضمن اللقاءات اللي شارك فيها اساسي.
ويعني طبعا بيتواجد النهارده وجاب 4 اهداف في هذا الموسم. هذا النجم طبعا المنتخب تشيلي فيدال. تفويته حلوه قوي، سلام ميسي بتخصص ميسي، عدى بالاول والثاني. حاجات الجميله امامنا هنا، الابداعات المستمره من جانب ميسي اللي دائما يبدع ويمتع، واللي طبعا له فضل كبير في بطولات ونتائج نادي برشلونه. وال6 كرات ذهبيه، الرقم القياسي طبعا لهذا النجم الكبير. 35 بطوله، منها 4 في دوري الابطال، وارقام بعض يقارن بارقامه مع منتخب التانجو منتخب الارجنتين اللي اكتفى معاه بلقب كاس عالم للشباب، واكتفى معاه ايضا باولمبياد، وكان بقى سيء الحظ مركز ثاني في اكثر من مره في كوبا امريكا، وكذلك ايضا اخيرا طبعا في النسخه الاخيره، وكذلك ايضا في تواجد المركز الثاني كان في نسخه 2015 2016 2019 لا كانوا هم في المركز الثالث. ادي قصه الهدف جريزمان، هدف جميل قوي الحقيقه من جريزمان، لكن بطولاته عنده طبعا ذهبيه اولمبياد 2008 رغم يعني سعيه الدائم ورغبته دائمه في الوصول الى الالقاب مع منتخب الارجنتين، واللي كان طبعا من ضمنها خساره كاس العالم في 2014. ألينيا في وسط الملعب، واحد من ابناء لاماسيا، واحد من ابناء النادي، واحد من النجوم. هدفين العام الماضي في مرمى فياريال، وهدف كان في مرمى ألاباس في طبعا لقاء الموسم الماضي في الدور الثاني، هو وسواريز كان يسجل. استلم على طول امامنا، ادي سواريز دايما عنده حضور كبير قوي سواريز في اللقاءات. بالمناسبه 5 لقاءات، النهارده اللقاء السادس جاب 4 اهداف، والهدف اللي صنعه النهارده 4 اهداف صنعها، يعني تسبب في 8 اهداف في 6 لقاءات امام فريق نادي ألاباس طبعا منذ قدومه في 2014 الى صفوف نادي برشلونه. أومتيتي يشارك اساسيا، يرجع على طول لتير شتيجن، هدف يدي ثقه عن طريق جريزمان بعد 14 دقيقه. أنطوان جريزمان، كل المتابعين والانصار والعشاق والمحبين يعني معاهم برضو لقاءات قويه. لقاء غدا مهم في ملعب سان ماميس هيجمع ما بين اتلتيك بلباو ونادي ريال مدريد. بيقدم عروض مميزه الحقيقه حتى الان هذا الموسم، والبارسا يعني رغم الظروف لكن يبقى في القمه بنفس رصيد فريق نادي ريال مدريد. صحيح تعادل مع الريال وتعادل مع اوساسونا وريال سوسيداد في 3 لقاءات، وخسر من بلباو وغرناطه وليفنتي، ومنذ خساره طبعا ليفنتي 9 لقاءات فاز في 6 وتعادل في 3 في اجمالي المصادرات. خروج امام خاين طبعا لفريق نادي ألاباس في لقاءات كاس ملك اسبانيا. ادي امامنا الكره ملعوبه، ادي بوسكيتس الى فيدال. شوف فيدال امامنا، طبعا اكيد اللاعب برضه تحت ضغوط، هو جاب 4 اهداف في اشبيليا وفي بيتيس وبلد الوليد وفي مرمى ليجانيس. ادي امامنا هنا اسيار جاريتانو المدرب السابق للكويانو وليجانيس وايضا ريال سوسيداد. اسيار جاريتانو في 2017 واحد من افضل انجازات هذا النادي، طبعا بخلاف انجازه لما وصل نهائي كاس اتحاد اوروبي دوري اوروبي امام ليفربول. كانت مباراه شهيده في دورتموند انتهت 4-5 خسروها طبعا امام ليفربول. عندهم ايضا نهائي كان خسروه في كاس الملك 2017 امام نادي برشلونه في ملعب فيسانتي كالدرون. شوف نسبه الاستحواذ 77-23 3-1 في تلك المباراه. سجل ميسي ونيمار وسجل باكو الكافير، وكان سجل طبعا تيو هرنانديز لاعب الميلان الحالي، كان سجل هدف الوحيد طبعا في تلك المباراه النهائيه في كاس الملك 2017. تطلع لخارج الملعب مارتن وفالفيردي يعني فالفيردي اكبر سنا طبعا واكثر خبره، بلباو واسبانيول واولمبياكوس وفياريال وفالنسيا، ثم عوده الى بلباو 2013 2017. جوردي ألبا يملك يعني رصيد لدى الجماهير والعشاق والمحبين، لكن برضه اصاباته كثيره وتراجع كثير جدا في مستواه. على طول انطلاقه هنا سيرجيو روبرتو مش مقنع قوي في وسط الملعب الا لما بيلعبوا ب4، يعني هو يلعب طرف يمين لكن في ال3 ما بيجدهاش قوي. ظهير ايمن
يحل مشاكل. سيميدو موجود سيميدو، ولكن طبعا يمكن اصابات برضه، ابعاد سيميدو على المشاركه. نيتو في البدلاء، راكيتيتش في البدلاء، لونجلي في البدلاء النهارده، ديونج ايضا في البدلاء، فيربو واللاعب كارلوس باريس. هذه القائمه. لكن استمرار مسلسل اصابه اللاعب عثمان ديمبلي، اصابه ارتور لعدم الالتزام. ديمبلي ده يعني مش عارف، يعني اصاباته متكرره بطريقه فيها علامات استفهام، فيها سوء حظ كمان الحقيقه. اومتيتي، دير شتيجن الضيف الحاضر في هذه المباراه. 1-0 للبارسا. هدف لجريزمان بعد 14 دقيقه. صاحب الهدف في الربع ساعه الاولى، الضغط المستمر والمحاولات والفرص، ثم بقى الهدوء. فجاه يحدث نوع من الصمت هنا حتى في مدرجات ملعب الكامب نو. تمريره حلوه قوي، التحرك من جانب فيدال، ميسي في الانتظار، حطها له امامنا ميسي. اوه، تدخل عنيف جدا، تدخل عنيف جدا، لكن ده في رايه وفي تسلل. لكن حكم اللقاء لازم يوفر الحمايه، يعني تدخل في تسلل صحيح، لكن بص الراجل ده مندفع ازاي، مش ممكن ابدا. روبن دوارتي يعني مش لاعب على الكوره، ده كمان ده ايه، ده البديل اللي دخل النهارده خافير ميونيوز امامنا، هو اللاعب السابق في ريال مدريد وفلوركا، وكان في اوفيدو. وحكم المباراه ميليرو لازم يوفر الحمايه. طبعا دي لعبه تستحق انذار كمان، يعني جريزمان ماسك واضح جدا يعني للاعب بونس في اللقطه الماضيه. التحكيم والفار في بعض الامور يعني لازم حتى نتكلموا فيها، يتطور الفار، مش بس ال4-5 نقاط اللي بنتكلم فيها، تاكيد صحه الهدف ويشوف التسلل ويشوف ركله الجزاء ويشوف الطرد. لا، في بعض الامور برضو اللي المفروض الحكام، شفنا حتى في كاس عالم الانديه الفار اصبح في هناك حكم فار للتسلل، يعني هناك حكم فار للتسلل فقط. يعني النهارده طبعا إجلاسياس فيلانويفا حكم الفار، ومعاه طبعا المساعدين الموجودين في هذه المباراه. 1-0 للبارسا. جريزمان عن طريق عرضيه اتعملت على الارض كده بشكل جميل قوي من سواريز، وحطها جريزمان بالقدم اليمين، ركنها كانه بيضع ركله جزاء بعد 14 دقيقه. وما زلنا مع هذا الهدف اللي كان طبعا شهد اللقاء. ركله مزدوجه خلفيه الفيدال في الدقيقه 7، عرضيه لجريزمان لكن زاويه ضيقه، وكان ممكن تتغمس كده من سواريز لكن انقذها باتشيكو. ثم هدف ملغي لميسي في الدقيقه 10، ثم جاء هدف اللقاء عن طريق جريزمان من تحرك جميل الحقيقه من سواريز، وترحيل جريزمان اللي دخل في العمق. ادي امامنا هو بينتو، وادي كيتا، والنجوم والاسماء طبعا اللي كرمت النهارده في هذه المباراه. النهارده الجيل بتاع 2009 تكريم جيل تاريخي، سداسيه تاريخيه 2009 زي ما اتحركوا بقى لهذا الجيل وهذه الاسماء، ومنهم طبعا الحارس اللي ظهر في اللقطه الماضيه الحارس بينتو. على طول امامنا هنا التحرك، لكن لسه ادي امامنا مانو جارثيا لسه المباراه يعني المستوى المنتظر، لكن في عذر الحقيقه. يعني شوف البارسا لاعب مع ريال سوسيداد، ثم لاعب مع ريال مدريد، ثم النهارده بيلعب اهو مباراته يعني امام الافاس في ظرف اسبوع. 3 مباريات كتير برضه، كتير الحقيقه برضه يعني. لكن طبعا ده اللاعبين والنجوم والاسماء فتره القادمه فتره راحه، مع استئناف ان شاء الله الدوري بلقاء اسبانيول باذن الله يوم 4 باذن الله، مباراه ديربي كاتالونيا بالنسبه لفريق نادي البارسا، في حين هيلعب الافيز مع ريال بيتيس يوم 5. ادي اول كره خطيره حول من جانب اللاعب مبارك وكاسو. شوف امامنا اومتيتي، يا راجل سايب كل هذا المكان وهذا المجال، ويا اومتيتي بعيد اومتيتي، صمويل اومتيتي بعيد طبعا، لكن فرصه اولى يضيعها وكاسو. امامنا هو اتحرك، اول مره تشوف الموقف اللي امامنا، كره اتلعبت في ظهر بيكيه واومتيتي ما كانش حاسم، ما ضغطش حتى ومن بعيد. امامنا هو وكاسو يعني اتزحلق وضربت في رجله الثابته وحالته حاله في اللقطه. وكاسو يعني فعلا. على طول امامنا استلام، تدخل في اللحظات الماضيه، اول كره خطيره، لكن دي بتؤكد برضو ان في مشكله في البارسا. يعني لما تيجي كره زي كده في الدقيقه 28، شوف الفرصه اللي ضاعت من وكاسو، واللي كان فيها طبعا سوء حظ برضو، لان ارضيه الملعب مع وجود امطار مع يعني الزحلقه اللي حدثت في اللقطه الماضيه.
لان امتيتي يعني مش عايزين نقول ما تدخلش حتى في الكوره، حتى ما ضغطش، ما ضيقش الزاويه، ما بيحلق من بعيد لبعيد كده. امامنا استلام على طول من جانب فيدال، بيحاول فيدال، لسه ما اشتغلش سيرجيو روبرتو في اليمين ولا اشتغل ألبا، وبالتالي يعني مش هيظهر لا سواريز ولا هيظهر ميسي ولا يظهر جريزمان. الكرة اللي منها الهدف كان فيها الربط ما بين سواريز، عمل كرة بالعرض من جهة اليمين، وجريزمان رحل دخل في العمق. برضو المكان اللي بيلعب فيه جريزمان بيؤثر على جريزمان. عود جريزمان يلعب 9.5، يلعب في العمق، لكن يلعب في الطرف دي برضو شيء بيحد منه وبيقلل من قدراته، بيقلل من الاستفادة بإمكانياته وقدراته، خصوصا طبعا هو يعني من النجوم في فرنسا، وفازوا بكأس العالم في 2018 واللي كان وصيف أوروبا 2016 يعني، وثالث كرة ذهبية في 2016 و2018، حتى من المتواجدين دايما في العشرة الأوائل في الكرة الذهبية، من النجوم الكبار الحقيقة الفرنسي جريزمان. نافارو يلعب على طول كرة على الأرض أمامنا في وسط الملعب إلى بونس لسه ما شفناش بقى المساندات، لكن يضغط حلو قوي ألبا، خلص كرة لجريزمان ويأتي أمامنا هنا فيدال، حاول يضغط عليه اللاعب أليش فيدال، مرة ثانية ترجع ألينيا في وسط الملعب. بوسكيتس عمل تمريره حلوه قوي لميسي اللي جه منها هدف، ولكن طبعا تم الغاء الهدف بداعي التسلل. بيكي تحرك من جانب فيدال كرة على طول اماميه، تدخل امامنا هنا مع فيدال، ولكن حكم اللقاء يدي رابط بس. ال11 مباراه الاخيره بالنسبه لنادي برشلونه مع انديه الباسك، كان هناك 10 انتصارات وتعادل في مباراه، وخساره كانت طبعا في سبتمبر 2016 مع أندية الباسك. كان هناك 10 انتصارات وتعادل في مباراة، وخسارة كانت طبعا في سبتمبر 2016. بس ال11 مباراة الأخيرة بالنسبة لنادي برشلونة مع أندية الباسك، كان هناك 10 انتصارات وتعادل في مباراة، وخسارة كانت طبعا في سبتمبر 2016 اللي كانت أمام هذا الفريق، أمام فريق نادي ألفاس. 31 دقيقة، لكن نتكلم عن ربع ساعة الأولى يعني اللي كان فيها أداء وبداية حماسية من جانب البارسا، ثم هدف عن طريق جريزمان، وبعد ذلك هبط الأداء تماما. شوف أمامنا هنا ادي سواريز حرك في قصة الهدف، تحرك حلو قوي، تمريرة عدت من تحت قدم المدافع نافارو، وسجل جريزمان لقطة المباراة في الدقيقة كانت 14 من أحداث اللقاء. كرة مقطوعة على طول ميسي، 4 تسللات. فريق ألافاس طبعا عايز يحد من الهجمات، شفنا 4 تسللات. ادي انطلاقه هنا من جانب سيرجيو روبرتو، كرة على طول فيدال عاملها حلوه قوي الكرة العرضيه، لكن المره دي التمركز صحيح بقى، والكرة تقطع من جانب مارتين. امامنا كرة تصل الى أليش فيدال انتقل ب 18 مليون من اشبيليا الى صفوف البارسا. ودي امامنا هنا الرايه في اللقطه الماضيه، ويبدو قرار من حكم اللقاء. امامنا هنا لمسه يد، في رايه من المساعد وفي لمسه يد حكم مباراة اليوم ماريو ماليرو. بص امامنا الاعادة، ادي القطعة، حكم اللقاء اعتبرها لمسة يد بالكرة اللي فاتت،
لمسه اليد امامنا هنا هي كانت على لاعب لوكاس بيريز اللي لاعب في الارسنال، كان موجود ايضا الموسم الماضي مع ويست هام وانضم ب 2.5 مليون. لاعب السابق في ديبورتيفو لا كورونيا، طبعا خاض تجارب في دينامو كييف وفي كراماتي لافييف وكذلك ايضا في صفوف رايو فايكانو، وهو من يعني ناشئين الافيز واللي لعب برضه في اتلتيكو مدريد على مستوى فريق بي. استلام على طول من جانب ميسي، ادي ميسي على طول تحرك من جانب فيدال، وسط ملعب الى بوسكيتس اللي لعب هذا الموسم 11 مباراة كأساسي بمباراة اليوم و3 لقاءات بديل، وسجل في مرمى سيلتا فيجو 5 لقاءات في دوري الأبطال. أحد المشاكل عند فالفيردي يعني دكة البدلاء مش قوية، ولما بيعمل تدوير للاعبين في ظل ضغط المباريات بيتأثر، وفالفيردي يعني فقد رصيده عند الجماهير. جماهير البارسا غير راضية، فوز بالدوري يعني شيء عادي في ظل تفوق البارسا السنوات الأخيرة، فاز بالدوري في موسمين، فاز بالكاس، فاز بالسوبر مرة، لكن تخرج بقى دوري أبطال دي قصة تانية، دي حكاية تانية. تخرج في دوري الأبطال بارسا خروج كان أمام ليفربول الموسم الماضي، وخروج قبله كان أمام روما في ربع النهائي، وأمور كثيرة أمامنا هنا. لكن حتى الآن هدف وحيد عن طريق جريزمان، طالبة بجمهوره بيطالب بالبطولات الكبرى، الليغا الإسبانية، كأس ملك إسبانيا. البارسا متفوق في الأعوام الأخيرة في الفوز ونيل هذه الألقاب، وإن كان خسر النهائي أمام فالنسيا طبعا في الموسم الماضي. أدي وكاسو، بص الكورة بقى فين وداخل منطقة الجزاء، وأومتيتي الحكم، أومتيتي بيوصل، أومتيتي بيوصل. ادي امامنا مبارك وكاسو، 29 عام، 58 لقاء دولي مع منتخب غانا، لاعب يملك اداء قوي لكن خشن احيانا، يعني طرد في مباراه غير ناطه بانذارين. طبعا فريق الافيز فاز هذا الموسم على ليفنتي ومايوركا وسيلتا وبلد الوليد، دي اللقاءات اللي فاز فيها في ملعبه. خارج ملعبه فاز في لقاء وحيد على ايبار، يعني عنده رقم برضه في ال 12 مباراه الاخيره، فوز وحيد واثنين تعادل و9 هزائم. دي اللقاءات اللي خارج ملعبه. هذا الموسم خارج ملعبه فوز على ايبار، تعادل مع ختافي، وخسر بقى من بلباو وسوسيداد وفالنسيا وفياريال واوساسونا، وكذلك ايضا خساره كانت امام نادي غرناطه قبل ان يحقق تعادل امام ليجانس كان بهدف لكل فريق في اخر جوله. استلام على طول امامنا سيرجيو روبرتو، سواريز مرر الكره لفيدال، يرجع لسيرجيو روبرتو، تمريره حلوه قوي، جريزمان تحرك عايز كره للخلف، ولكن المره دي بقى التغطيه من نافارو، ومعها ركله ركنيه لصالح فريق نادي برشلونه. ادي ديونج بدكه البدلاء، وراكيتيتش وفيربو، حركوا الاسماء الموجوده، ونيتو ولونجلي، وكذلك كارلوس طبعا بيريز وسيميدو ضمن البدلاء. ركنيه 1-0، 35 دقيقه في ربع ساعة الأولى اللي كان فيها النشاط وفيها المحاولات والفرص والهدف الملغي الميسي بتاع التسلل، وهدف اللقاء اللي سجله جريزمان، وركلة مزدوجة خلفية للاعب طبعا فيدال. أرنستو فالفيردي، والماركاتو الشتوي، الماركاتو الشتوي وضعه ايه بالنسبة للبارسا؟ هيعملوا ايه؟ يتعاقدوا ولا تشوف الوقت القادم الامور هتبقى عامله ازاي؟ لكل الانديه طبعا، مش البارسا فقط، يعني كل الانديه الفتره القادمه فتره استراحه، فتره اجازه، كل يعني لاعب يحاول بقى يشوف مشاكله، كل نادي يشوف عيوبه ايه. الفتره القادمه مهمه لكل الانديه، والنهارده موجود طبعا سواريز مهدد بالانذار اللي خدوا، لو خدوا النهارده سواريز ولانجلي مهددين على فكره، لكن لانجلي دي كده 1-0 ألافيز. ادي امامنا البرازيلي رودريجو إيلي، صاحب ال 26 عام، حقق سوبر ايطاليا مع الميلان في 2016. لوكاس بيريز ما شفناهوش النهارده، سجل 8 اهداف لوكاس بيريز، واللاعب خيسولو طبعا ضمن البدلاء جايب 7 اهداف. لاعب السابق كان في صفوف نيوكاسل وفي صفوف نادي ستوكو، من ابناء ريال مدريد اللي ضمن البدلاء. طبعا النهارده واحد من الاوراق المهمه اللي ممكن يعتمد عليها جاريتانو. التلاقى امامنا من جانب جريزمان، صاحب الهدف الوحيد في المباراه. جريزمان، ألبا يرجع على طول في وسط الملعب، ألينيا الى ميسي،
يبحث عن ميسي. ألينيا يلعبها حلو قوي، يفتح اللعب امامنا وشوف تكدس وتكتل دفاعي. ال4-5-1 اللي بيلعبوا بيها فريق نادي ألافيز عشان يوقف ويضيق المساحات. وادي اللمسه الواحده يا ولد، لو مش اللمسه الواحده تفرق كتير قوي في الكره، لكن واحده من الكرات الجميله. ادي الكره اللي ملعوبه بشكل مميز قوي الحقيقه من جانب امامنا اهو اللاعب بيكيه، رؤيه حلوه قوي. وجريزمان لكن قويه، فيها قوه، هو عايز يسند لكن السنه كانت قويه. وسواريز كان من الممكن ان يصل الى التسجيل هدف في اللقاء، هدف ثاني كان ينهي الامور، يحسم الامور تماما. حتى الان اللقاء طبعا كما هو على الشاشه، كما هو واضح، هدف مقابل لا شيء. لكن الاداء، هل اداء مقنع؟ لا مش. وبدا نادي ألافيز امامنا يضغط امامنا عن طريق اللاعب أليش فيدال ومعها الركنيه الاولى في المباراه هنا لصالح فريق نادي ألافيز. ارقام والاحصائيات طبعا في الاستحواذ والسيطره والتمرير اكيد طبعا. ادي ركنيه في المباراه حتى الان. 38 دقيقه، فتره من الفترات الجماهير بقى يعني حتى مش ملعب مش ممتلئ عن اخره، ملعب اللي بيسع حوالي 90,000، لكن في بعض الاماكن الفارغه في مباراه اليوم من النادر كده تشوف ملعب الكامب نو دايما مزار ودايما ناس حاضره وناس يعني رايحه وناس جايه. وادي امامنا انطلاقه ومحاوله من جانب ميسي بعطاء وتمرير وسرعه وتحول من جانب جريزمان الى ميسي. يا على الكوره، يا كان هيبقى واحد من اجمل الاهداف، واحد من اجمل اهداف هذا الموسم امامنا اهو. وشوف الانطلاقه، يعني هي لمحه يعني احيانا المذاق بيبقى ايه يعني مش ممكن. يعني ميسي لمسه واحده بس، ظهور واحد في المباراه خلاص شبعت، خدت كفايتك. بص الكوره، بص جريزمان وبص ميسي، حاجات بقى ايه اللي تتعمل، الترقيصه اللي في سنتي، المراوغه اللي في سنتي، المرور. ولكن بقى سوء حظ في اللقطه الماضيه. لكن بص جريزمان امامنا اهو، وادي ميسي مرور حلو قوي لكن لمست في فرناندو باتشيكو المحظوظ. كان هيبقى واحد من الاهداف الجميله. شوف السرعه والتحول السريع، اجمل ما في المباراه هي الهجمه دي. لكن طبعا ما اكتملتش، صحيح في هدف جريزمان، لكن اجمل لمحات اللقاء امامنا هنا اللقطه اللي فاتت اللي تدي كتير ان جريزمان عنده كتير، عنده كوره وعنده متعه. لكن تشوف فين جريزمان كان في العمق مش في الطرف، عشان كده ادى الكوره بشكل الابداعي الجميل امامنا اهو. وتحركاته النهارده ايه، بص برضه تحس ايه مايل اكتر، بيلعب في التلت الاوسط من الملعب. لكن كرة حلوه، لمحه حلوه، يعني تحلي اجواء المباراه اللي البارسا فيها نقول فوق المتوسط، لانه متقدم بهدف لجريزمان. وشفنا اللمحه الجميله اللي اتعملت ما بين جريزمان وميسي في لقطه الشوط الاول. وفرصه كانت لوكاسو، كانت قريبه. لوكاس بيريز خطير، مهاجم مميز، يلعب كره على طول. ادي امامنا التحول هنا من جانب اللاعب خافي مينيوز يرجع على طول الى لوكاس بيريز. شوف لوكاس بيريز ده من اللعيبه المميزين، 8 اهداف هذا الموسم. الى مينيوز امامنا، محاولات ألافيز اللي بيحاول يصل لتهديد مرمى الحارس الذي لم يختبر تير شتيجن في هذه المباراه. لم يختبر تير شتيجن في اي يعني كوره النهارده. لكن انطلاقه امامنا من ألبا، بدا يندفع نادي ألافيز، ونادي البارسا يحاول يجد المساحات. اتلعبت على طول هنا من جوردي ألبا. جريزمان يغير اللعب، حلوه قوي البدال، وبدال يكتب الكره على طول لميسي. ادي ميسي، سرعه الانطلاق. ألينيا يتحرك حلو قوي، لكن على طول المره دي مقطوعه. وكاسو، أليش فيدال ما بيندفعوش، يعني في النادر نشوفهم بيندفعوا، لكن بيحاولوا ينهوا الشوط الاول بقى ببعض المحاولات. كره بينيه امامنا اهو في ظهر سيرجيو روبرتو. لوكاس بيريز امامه يعني مهمه ليست بالسهله. 17 طبعا عندما كان في الديبور كان واحد من المواسم الممتازه جدا في 2016 كان، او 2015 2016 كان سجل 17 لوكاس بيريز، لكن ما كانش موفق قوي مع الارسنال، ما كانش ظاهر قوي مع الارسنال من 2016 قبل ان ينتقل لويست هام الهامرز. ومع الهامرز حتى برضه ما كانش الشكل الملفت، يعني في 19 مباراه يمكن كان سجل تقريبا 6 اهداف، منهم 3 كانوا في اطار البريمير ليج. كرة ترجع على طول امامنا تيتي
لكن كرة ميسي في الدقيقة كانت 39 يعني او 40 كانت لمحه حلوه، لمحه ابداعيه امامنا. ادي امامنا المرور وتغيير الاتجاه، لكن على طول المره دي راجع وكاسو على طول بدايه هجمه. روبن دوارتي اوبتيتي محتاج يلعب اوبتيتي الحقيقه برضه، عشان يعني اللاعب بيظلم. لعب 4 مباريات مثلا في الدوري اساسي، مباراه اليوم ومره بديل، ولعب مباراتين في دوري الابطال، مباراتي الانتر ودورتموند قبل يعني فتره كبيره كان غايب. لعب امام ايبار وامام سيلتا وليجانيس، وبديل امام اتلتيكو، والنهارده بيشترك كاساسي للمره الرابعه في الليج هدف. بص تغيير الاتجاه كانها رقصه، كانها تانجو. ادي امامنا نجم التانجو، نجم الارجنتين، نجم البارسا في لقطه و5 تسللات. الاسلحه اللي بيعتمد عليها جاريتانو في مصيده التسلل عشان يحد من السرعات اللي عند البارسا، الكرات اللي فيها سرعه من ميسي، من سواريز، من جريزمان. وده يعتبر نجاح، لان في كره فيدال كان تسلل، كانت فرصه كبيره جدا للتسجيل. هدف ملغي ايضا كان فضل التسلل كان لميسي بعد 10 دقائق و5 تسللات، ونتيجه 1-0 في ملعب الكامب نو. بعد ما اتكلمنا يمكن على ال7 وال6 والارقام الكبيره، لكن امامنا استلم على طول من جريزمان، تفويته حلوه قوي من جانب سواريز. فيدال هدف حرر لاعبي البارسا من الضغوط. تمريره المره دي في العمق، اتزحلق امامنا، لكن مره ثانيه سيرجيو روبرتو اكتر من كوره النهارده فيها يعني زحلقه من جانب لاعبي فريق نادي الافعاس. تغطيه ممتازه مارتن، غطى حلو قوي مارتن، غطى مارتن امامنا بشكل مميز. ادي امامنا انطلاقات فيدال. حاولوا يلعبوا في المساحات اللي في ظهر سيرجيو روبرتو خلال وجود وكاسو، او من المساحات اللي في ظهر ألبا من خلال وجود اللاعب فيدال. وكاسو جات له فرصه كبيره امامنا مبارك وكاسو، لكن شوف راجع جريزمان عامل شوط اول مميز. يعني في رايي افضل لاعبي البارسا الشوط الاول هو الفرنسي انطوان جريزمان، هو افضل اللاعب، حرك بشكل متميز، ظهر في اكتر من مكان وسجل هدف اللقاء، وكاد ان يصنع هدف جميل الحقيقه لسواريز، واحده برضو من اللمحات الحلوه في المباراه. ادي مبارك وكاسو مع ماريو ميليرو حكم مباراه اليوم، وتحذير طبعا اللاعب الغاني مبارك وكاسو. جوردي ألبا برضو يعني مش في مستوى جوردي ألبا، مش قادر يسترجع المستوى اللي شفناه لما انضم من فالنسيا في 2012. المستوى اللي قدمه والعطاء اللي قدمه حتى على مستوى المنتخب الإسباني، وحضوره الكبير يعني مع المنتخب في أوروبا 2012. السلام على طول امامنا جوردي ألبا. ألينيا يلعب كرة في المساحة امامنا هنا. ألينيا لاعب من اللاعبين الصغار، يعني كان اشترك كتير في الفترات كتيرة في الموسم الماضي. ظهوره كان امام ريكلس في 2016. ادي واحدة والثانية من ميسي، الحاجات الجميلة، وادي ممكن هدف. يا ولد يا ولد يا بلال، يا ولد يا ولد. لكن بص الكرة وامامنا هنا ميسي اللي عمل دريبلينج بالكرة الاولى والثانية، ثم امامنا التمريرة من خلال سواريز يصنع للمرة الثانية، ولكن هذه المرة فيدال بأريحية كبيرة. البارسا يتقدم هنا، وهدف لنجم منتخب تشيلي أرتورو فيدال. 5 أهداف فيدال هذا الموسم، وكان العام الماضي سجل 3 أهداف. رقم حقيقة عامل رقم، لكن بص قصة الهدف امامنا هنا. دي الكورة بص بقى دريبلينج 1-2 وهوب لسواريز، التمريرة تحرك وزاوية صعبة، لكن فيدال مركز قوي في المباراة، وهدف في اللحظات الأخيرة. لكن شوط أول صنع سواريز هدفين، سجل جريزمان بعد 14 دقيقة، وسجل فيدال بعد 45 دقيقة في شوط شهد بعض اللمحات الجميلة الحقيقة اللي قدمها لنا جريزمان وكذلك ميسي. وإن كان يعني ميسي لم يظهر بالشكل الكبير، لكن كان ظهور رائع في كرة هدف كان ضاع في أجمل لحظات المباراة، كان في الدقيقة 40، لكن هدف لجريزمان في الدقيقة 14 وهدف لفيدال في آخر اللحظات. هدف في آخر اللحظات، وطبعا تقنية الفار والتأكد من صحة الهدف من قبل الحكم ماريو ميليرو. ألغى هدف لميسي في الدقيقة 10 بداعي التسلل، وكان فعلا تسلل يعني موجود في لقطة الهدف الميسي. كان هيبقى الهدف رقم 50
لميسي في 2019. بص امامنا الاحداث، بص الدريبلينج، بص دي واحده واحده، الثانيه بباصه بتمريره بشكل رائع بوجود فيدال في المباراة أيضا بشكل مميز. وينهي الحكم أمامنا هو ماريو ميليرو الشوط الأول هنا في ملعب الكامب نو، الجولة 18 الدوري الإسباني موسم 2019-2020. بارسا 2 ألافيس طبعا لا شيء. جريزمان بعد 14 دقيقة، فيدال بعد 45 دقيقة، الهدفين من صناعة سواريز اللي بيصنع خامس هدف لنادي برشلونة أمام نادي ألافيس. شكرا لكم. أنقل الكلمة سريعا للزميل لا تقبلش. شكرا زميلي علي. إذن هكذا البارسا ينهي الشوط الأول متقدما بهدفين مقابل لا شيء من أنطوان جريزمان وأيضا أرتورو فيدال في مباراة هامة بالنسبة للبارسا ليستعيد الصدارة قبل نهاية سنة 2019. في اللحظات الحاسمة عمرها ما هتتخلى عنك. مرحبا بكم اعزائي المشاهدين. اذا البارسا متقدم بهدفين مقابل لا شيء امام ألافيس، لكن الجميع ينتظر بفارغ الصبر الهدف رقم 50 لميسي في سنة 2019. فاصل ثم نواصل. أهلا بك في عالم 5G الرقمي بلا حدود من أريدو. قد تكون قراراتك في بعض الأحيان خاطئة، تعيق رؤيتك للمستقبل، ربما تتسم بالوضوح دون ثقة. فلكل قرار ناجح توجد مشورة صارمة. مع QNB اتخذ القرارات المناسبة دائما في الوقت المناسب. الدوري الإنجليزي الممتاز. توتنهام هوتسبير، تشيلسي، غدا حصريا على قنوات بي سبورتس. مرحبا بكم اعزائي المشاهدين من جديد. اذا البارسا من اجل توديع السنه 2019 في المركز الاول تمكن من تسجيل هدفين في الشوط الاول امام ألافيس. البدايه كانت في الدقيقه 14 بعد المشاركه الفعاله من فيدال الذي اليوم يتحرك كثيرا، وهذه الكره على الطائر كانت من أنطوان جريزمان الفرنسي الذي سجل هدفا اخر لينضم الى هدافي البارسا طبعا بعد ميسي وسواريز. هذا الهدف الثاني أيضا بعد تمريرة أيضا من ميسي ثم سواريز، وعلى الطائر أرتورو فيدال في الدقيقة 45 يسجل الهدف الثاني للبارسا. فرحة كبيرة إذا لدى الثلاثي، والبارسا إذا يرفع الفارق إلى 3 نقاط في انتظار مباراة الريال غدا، وذلك أمام أتلتيك بيلباو. بينما طبعا كل من ليفانتي، ريال بيتيس وألافيس في المراكز في نصف المراكز من 11 إلى 15، وإسبانيول ليغانيس سيلتا فيغو في المراكز الثلاثة الأخيرة.
أذكركم أعزائنا المشاهدين بما يجري أيضا في الدوحة إذن، والنتيجة بين مونتيري والهلال هدفان مقابل هدفين. الآن نشاهد إذن هدف التعادل الذي جاء منذ لحظات فقط، وذلك عن طريق اللاعب الفرنسي جوميز الذي يعادل النتيجة لصالح الفريق الهلالي. إذن لاعب سانت إتيان سابقا ابن هذه المدرسة السنغالي الذي يلعب للمنتخب الفرنسي، كان يلعب للمنتخب الفرنسي، سجل هدفا جميلا، كان سجل أيضا في مرمى الترجي التونسي. إذن وننتظر طبعا هذه الفرحة التي عودنا عليها. إذن كباتن وائل، الهلال يبدأ متقدما ثم ينهار في الأخير. يعني بدأ الهلال المباراة بشكل جيد، سجل هدف أول ثم هدف التعادل. فريق مونتيري رحل عنه 7 أو 8 لاعبين أساسيين، عنده مباراة في الدوري أعتقد، إنما مباراة مهمة للهلال، فرصة للهلال أنه ينهي البطولة في مركز ثالث. إنجاز جيد لفريق الهلال، عمل شوط جيد، انما الفرق دي بتلعب بدون خوف وبتلعب بدون حسابات في الفرق امريكا الجنوبيه وامريكا الشماليه افضل، فاعتقد ان كان عندهم رد فعل متميز يعني. والكرايبي كابتن، هدف التعادل هذا يعطي فرصه اخرى للهلال ليعود في اجواء المباراه كان في الدقيقه 65 ليفوز بمركز ثالث، ثم مركز ثالث انجاز كبير للهلال جدا طبعا. الزعيم طبعا بالنسبه للهلال، بالنسبه لاسيا المركز الثالث على مستوى بطولة السعودية العالم للأندية، أنا أعتقد هو إنجاز مهم وإنجاز يستحق أن الهلال أن يقوم بعمل كبير في مباراة اليوم، وأنا أعتقد الفرصة مواتية رغم أنه تقدم بعد ذلك تأخر وعادي للمباراة، ولهذا أنا أعتقد أنه واضح الفرصة مواتية بالنسبة للهلال لكي يحرز مركز الثالث وهو مركز وإنجاز مهم. طبعا الآن النتيجة متعادلة ننتظر، لكن نذكر أيضا بأن المباراة النهائية أيضا ستكون على بين سبورتس، فقط على بين سبورتس، وذلك في تمام الساعة 8:30 بتوقيت مكة المكرمة على قناتين HD1 و11 بين ليفربول الإنجليزي وفلامينغو البرازيلي على ملعب خليفة مثل ما كنا نشاهد الآن. كابتن، نعود إلى مباراتنا. إذن هدفان مقابل لا شيء، الأهم تحقق، لكن هناك أهم من الأهم، وأن ميسي لم يسجل، وربما هدفه صحيح لم يكن متسلل. يعني في شك كبير، لكن ما أعرف، احنا الفار بدأ يحيرنا. بس الفار عاد اللقطة، الفار أصبح أيضا واحد من الأمور من المشاكل ليس من الحلول، من المشاكل. الوقت اللي كنا نمني النفس في إنه الفار سيكون أحد الحلول للتحكيم، لكن يبدو أصبح طبعا شوط في واضح أفضلية مطلقة بالنسبة. نعم هذا الهدف وشاهدناه يعني في اللحظة انطلاق الكرة هنا واضح أنه ميسي لم يكن، ولكن أعتقد كعب قدم المدافع مغطية التسلل. بس أعتقد أخذوا اليد، أعتقد في بعدين عندما جاءوا بالرسم الخط الأزرق والأحمر أخذوا اليد على اعتبار أنه يد ميسي كانت متقدمه في هذه اللقطه. ما فيش يد كابتن، هو قدم، هو رجل المدافع تغطي، اللاعب بيسجل برجله او بدماغه او بكتفه. نعم صح. فهو قدم المدافع هنا مغطيه. نعم. في هذه لكن هو شوف هنا وين على ميسي، وين مالوش علاقه بميسي خالص يا كابتن. هو دلوقتي هو تركيزه كله على قدم رجل المدافع هنا مغطيه. في هذه اللقطه ما اعرف انه في شك كبير، في شك. المهم البارسا متقدم بهدفين. نعم نقول افضليه مطلقه، واضح ان المباراه تسير باتجاه واحد لبرشلونه. نعم. اليوم قام بالاسلوب المفضل، هو عمليه الضغط والاستحواذ امام فريق تراجع بشكل، وهذا الهدف الاول واضح. شوف اليوم تحرك الجهه اليمنى كانت فعاله جدا اليوم، واضح ميسي يتحرك، ينسحب ميسي بعض الشيء، يترك المساحه خصوصا لفيدال تحرك كثيرا في هذه المنطقه، سجل، صنع من هذه المنطقه نفس الشيء بالنسبه لسيرجيو روبرتو. بالتالي كما قلت افضليه مطلقه، الفريق لم يواجه اي صعوبه، لم
يكون هنالك واضح الرغبة موجودة بالنسبة لبرشلونة في انهاء هذه السنة بانتصار، في أن يكون في قمة الجدول واضح. أنا أعتقد هنالك أهداف أخرى في الشوط الثاني، ما شاهدنا في الشوط الأول واضح يعطينا انطباع كبير بأنه برشلونة قادر أن يسجل أكثر من الهدفين اللي سجلهم في الشوط الأول. بالفعل. إذا كابتن هذا الهدف الثاني صناعة أيضا لميسي مرة أخرى، يعني أداء متوقع أقدر في بداية المباراة كرد فعل على الأداء اللي ظهر به برشلونة في مباراة مدريد. نص ملعب النهارده هو المسيطر، هو اللي ليه الكلمة بتحركات ألينيا وتحركات فيدال وانطلاقات فيدال تحديدا من الجبهة اليمنى واستغلاله للمساحات مع جريزمان وسواريز اللي بيتحرك بره منطقة الجزاء كتير جدا. إنما بوسكيتس، أنا عاجبني بوسكيتس في سيطرته ورؤيته للملعب بشكل مميز، عمل البساط البينية والطولية بشكل كبير، متحكم في رتم الفريق بشكل جيد. 30 دقيقة الأولى سيطرة كاملة لبرشلونة، ما شفناش فيهم تير شتيجن تماما. بدأ بعد الهدف الأول بدأ يبقى فيه بعض التحركات من ألافيش، إنما برشلونة مسيطر كبير يعني بشكل كبير. كانت النتيجة ممكن تكون أكبر من كده بحساب السيطرة وحساب الفرص اللي أتيحت. واعتقد ان ميسي هيبقى ليه كلمه الشوط الثاني، محتاج هو يسجل. والاحصائيه تبين بان ولا تسديده لالافيس في الشوط الاول، تسديدتان من البارسا سجل منها هدفين، 442 تمريره للبارسا مقابل 153 لصالح فريق الافيس، استحواذ 74%. هذا ما عودنا عليه البارسا. كانت في لقطة أيضا ميسي كاد أن يسجل، لقطة جميلة جدا، بداية السرعة طبعا. هذا شوف هذا الأسلوب يجيده غريزمان، لأن هذا أسلوب أتلتيكو مدريد، دائما عندما تكون هناك مساحة تحول السريع، وهدف كان ممكن يكون واحدة من الأهداف الرائعة، مسافة تقريبا 80 لقطة رائعة. نعم، تحول سريع، هجوم مرتد، هجمة مرتدة مثالية بالنسبة، شوف من خط الجزاء إلى خط الجزاء، شوف التمرير وطلب الكرة. دائما قلنا هذا أسلوب يجيده غريزمان بشكل كبير، متعود عليه مع أتلتيكو. اليوم الفريق ترك له مساحة، في بعض الأحيان شاهدنا بعض الدفاع المتقدم. هذا بيكي كان رأس حربة هنا. نعم في هذه اللقطة كان يسجل، لكن أعتقد لمست الحارس لمست الحارس. نعم لمست الحارس، لكن الحكم لم يعطي ركنية. شكرا كباتن، سنذهب إلى فاصل بعده نواصل، لا تذهبوا بعيدا. نهائي كأس العالم للأندية فيفا قطر 2019. ليفربول الإنجليزي، فلامينغو البرازيلي، اليوم حصريا على بي سبورتس 1. دوري كرة القدم الأمريكية للمحترفين NFL. غدا حصريا على قنوات بي سبورتس. مع أقمار سهيل سات الصناعية يمكنك الاعتماد على اتصالات ذات إتاحة عالية موثوقة على مدار الأسبوع. سهيل سات، فضاء لتحقيق رؤيتكم. They go crazy for football. And you know what? It's totally contagious. When you watch a match, you become one of them. Can't be football. That's got to be something else.
مرحبا بكم اعزائي المشاهدين من جديد الملعب الكامب نو، حيث البارسا متقدم بهدفين مقابل لا شيء امام الافيس، اذا الفريق الباسكي، ودخول الفريق في انتظار البارسا. نشكر الكباتن، كابتن عدنان حمد، شكرا كابتن. شكرا كابتن وائل جمعة، شكرا جزيلا لك. سنعود إذا مباشرة إلى زميل علي محمد. علي مساء النور مرة أخرى. إذا الجميع ينتظر بفارغ الصبر الهدف 50 لصالح ميسي في سنة 2019، وسبق له أن سجل 51 وسجل 54 هدف. علي الخط معك، تفضل. شكرا للزميل الاخضر بريش. بسم الله الرحمن الرحيم. مرة أخرى أحييكم وأحداث الشوط الثاني هنا في هذا اللقاء ضمن فعاليات الجولة 18 للدوري الإسباني لموسم 2019-2020 هنا في ملعب الكامب نو. إلا شيء لصالح البارسا، سجل جريزمان بعد 14 دقيقة، وسجل أيضا فيدال في الدقيقة 45 هدف الثاني. الهدفين من صناعة النجم لويس سواريز في هذه المباراة. جريزمان تألق الحقيقة متحرك في الشوط الأول. بارسا بلا صعوبات، بلا خطورة تذكر، اللهم إلا كرة واحدة كانت لوكاسو. رد الفعل المتوقع طبعا بعد الانتقادات على التعادل السلبي هنا وفقدان يعني نقاط مطلوبة في ملعبك أمام المنافس والغريم اللي بيطردك على قمة الدوري بنفس الرصيد قبل انطلاقة هذه الجولة. طبعا 36 نقطة لكل من ريال مدريد والبارسا، وان كان بارسا يتفوق طبعا بفارق الاهداف. الشوط الثاني ينطلق، بارسا يحاول تعزيز والوصول الى نتيجه كبيره في شوط اللقاء الثاني. تير شتيجن في حراسه المرمى لم يختبر طوال الشوط الاول. سيرجيو روبرتو في الدفاع، وأمتيتي وبيكي وألبا، وفي وسط الملعب ألينيا، وكذلك طبعا بوسكيتس اللي كان واحد من افضل لاعبي الشوط الاول ايضا، وفيدال. امامهم في الهجوم كان ميسي وسواريز وجريزمان. الشاشه امامنا هنا ايوه دي التشكيله اللي تبدا الشوط الثاني، في حين حكم مباراه اليوم ماريو ميليرو لوبيز اللي طبعا في الشوط الاول الغى هدف تابعناه استوديو التحليلي، يبدو انه كان هدف صحيح لميسي. وامامنا هنا الافيز، باتشيكو في حراسه المرمى، في الدفاع مارتن وايلي ونافارو ودوارتي، وسط ملعب كل من فيدال ومانو غارثيا وفونز وكذلك وكاسو وبيلوز، وامامهم بيلعب اللاعب لوكاس بيريز. هذه التشكيله للمدرب جاريتانو. الشوط الثاني اللي بينطلق البارسا، هل يستمر بنفس المنوال؟ قدم يعني 25-30 دقيقة جيدة جدا، ثم تراجع في الأداء، ثم طبعا هدف كان جميل لجريزمان من صناعة سواريز، سجله بالقدم اليمنى كرة عرضية، ثم الهدف الثاني لفيدال طبعا من أيضا كرة كانت اتعملت من خلال سواريز أيضا. هذه أمامنا ركنية ثانية في اللقاء، 2-1 في الركنيات، 2 لا شيء في الشوط الأول. هدف ضائع لميسي، كان اجمل لقطات الشوط الاول 39 عندما انطلق ميسي وجريزمان بالكره، وكانت وصلت طبعا من ميسي بعد مراوغه لنافارو وتسديده، لكن لمست في باتشيكو وطلعت الى خارج الملعب. هذه الركنيه اتلعبت سهله في ايد فرناندو باتشيكو، كان يعني ظهر في كاس الملك عام 2011 مكان ادان في مباراه بونفريدينا، حارس امامنا هنا مع فريق نادي ريال مدريد، والحركه كانت توج بكاس عالم للانديه لما فازوا على سان لورينزو الريال 2 لا شيء في 2014. طبعا كان في وجود كاسياس حارس رقم 1، وكان كيلو نافاس حارس رقم 2. تير شتيجن امامنا، يعني كانت عالم الانديه ان شاء الله بعد قليل ما بين ليفربول وفريق نادي فلامينغو. نهائي رقم 16 لهذه البطولة، وبالمناسبة هو النهائي رقم 11 ما بين طبعا ممثل أمريكا الجنوبية وممثل القارة الأوروبية. 11 لقب لأندية أوروبا طبعا، والريال يأتي على رأس هذه الأندية، حراز اللقب في 4 مناسبات. بارسا حقق اللقب 3 مرات، وطبعا أندية أمريكا الجنوبية حققوا اللقب من قبل في 4 مناسبات. أدي أمامنا هنا استلم، تحرك المرة دي جانب النجم المتحرك أمامنا فيدال، سجل هدف جميل في الشوط الأول من اللقاء. ميسي في لمساته الإبداعية في هذه المباراة والبحث عن هدفه رقم 50 في 2019. كرة تشاب حلوة قوي قوي، كرة تمريرة من ألينيا الحقيقة متميز، لكن راية وتسلل على اللاعب جوردي ألبا.
ادي امامنا هنا كيرلس ألينيا. كيرلس ألينيا هذا العام بيرتدي رقم 19 بعد ما كان رقم 21 طبعا مع قدوم فرانك دي يونغ اصبح يرتدي رقم 19. ادي امامنا هنا اللاعب طبعا خوسيه لويس سان مارتين اللي هو خوسيلو، يعني يبدو بيستعد رقم 9. التبديل المتوقع، يعني التبديلات المتوقعه ايضا لفريق ألافيز، ايضا لويس ريوخا ايضا من الاسماء الموجوده. لكن نادي البارسا عنده نيتو، عنده سيميدو، عنده راكيتيتش، عنده لانجلي، دي يونغ، فيربو وكيرلس بيريز امامنا في غياب ديمبلي وفي غياب طبعا اللاعب فاتي، كذلك ايضا غياب اللاعب ارتور. لمسه هنا من جانب اليمين، سيرجيو روبرتو جابها اليمين اللي اشتغلت بشكل افضل في الشوط الاول من جابها اليسرى، لكن اتوقع جوردي ألبا يكون له دور. وبدا امامنا هنا تحركات، شوف سواريز وجريزمان، جريزمان يدخل في العمق وسواريز ويجرب ارنستو فالفيردي. طبعا النهارده التعديلات الاربعه، خروج سيبيدو وخروج لانجلي ودي يونغ وراكيتيتش، الرباعي اللي خرج بالتشكيله الاساسيه، ودخل مكانهم ألينيا وأمتيتي وبوسكيتس وفيدال من بدايه اللقاء. أمتيتي لمسه المره دي ألينيا، كرة على طول امامنا هنا للمدافع اللي بيتقدم أمتيتي، يمرر الكرة على طول الى بيكي فترة توقف وعودة ان شاء الله بديربي كاتالونيا امام اسبانيول بالنسبة لفريق نادي برشلونة، وانتظار طبعا برشلونة في دوري الابطال ومواجهة امام فريق نادي نابولي ان شاء الله. نابولي جاتوزو يوم 25 من شهر فبراير، لقاء الذهاب في نابولي في سان باولو، ثم لقاء العودة ان شاء الله في هذا الملعب يوم 18 مارس. امامنا على طول كرة ملعوبة، تحرك المرة دي من جانب فيدال في الجانب اليمين، البحث عن بوسكيتس، ترجع مرة ثانية بوسكيتس وسط ملعب البارسا النهارده. الثلاثي الموجود ألينيا وبوسكيتس وفيدال، وكان طبعا فيدال عامل دور هجومي مهم دايما. فيدال فاتح الملعب ناحية اليمين ويدخل في العمق ألينيا مع بوسكيتس. لمسه المره دي، تحرك من جانب ميسي، تحركات ميسي، يشيل كره حلوه قوي، كره حلوه قوي قوي على الهدف الملغي، مصيده التسلل الناجحه. لكن اللمسه كانت حلوه قوي من جانب ميسي وجريزمان في كره جميله. بص بقى يا ولد، لكن طبعا يعني تسلل المره دي تسلل بفدان. يعني اتكلمنا عن هدف الملغي لميسي اللي كان عليه شكوك طبعا، يعني الشوط الاول، وزملائنا في الاستوديو التحليلي اكدوا ان الهدف يعني صحيح، لان قدم اللاعب او كعب رجل اللاعب كانت مغطيه. 6 تسللات وهدف جديد يلغى المره دي بداعي التسلل طبعا على جريزمان بعد لمسه جميله من جانب ميسي. الاسيست الرائع ميسي واهدافه وارقامه اللي يعني اللي صعب انها تتكرر في كره القدم، يعني ارقام وجوائز وامور كثيره لهذا النجم الكبير، ومتعه مستمره. 32 عام لنجم كره القدم وصاحب يعني التميز دائما والتطور يعني في الطموحات وفي الاحلام منذ ظهوره مع البارسا في عام 2004، وهو طبعا من نجوم يعني لاماسيا. ميسي كمان وكمان، ميسي ابداع كمان وكمان، متعه كمان وكمان، روعه كمان وكمان. وجاريتانو يفكر في اول تبديلاته في هذه المباراه. ادي الحارس فرناندو باتشيكو شال هدف محقق، حرم ميسي من هدف جميل. كان هيبقى الهدف رقم 50 في 2019، وكان هيبقى يعني قصه جديده في الاهداف الجميله لهذا النجم الكبير. طبعا اللي صنع خلال وجوده مع منتخب الارجنتين في 112 مباراه، صنع يعني او سجل خلال 86 هدف مع منتخب الارجنتين، واهداف وماكينه اهداف لا تتوقف طبعا عن التسجيل وعن وضع اللمسه الابداعيه الجميله. التبديل القادم امامنا هنا هينزل المتوقع، هيطلع خافير مونيوز امامنا، كان اول لقاء ليه هذا الموسم، وهيدخل مكانه اللاعب البديل لويس امامنا ريوخا. امامنا هنا اللاعب السابق في الميريا. تبديل امامنا، التبديل الاول خافي بنيوز يطلع، تبديل الاول هنا لنادي ألافيز في الدقيقه 53 من اللقاء، دقيقه 53. هذه جماهير اللي طبعا بتبحث عن المزيد من الاهداف. كره ذهبيه النجم الكبير طبعا ميسي 2009 و2010 و2011 و2012 و2015، ثم استعادتها في 2019.
جوائز كثيرة، لكن هو كمان يعني بيدينا جوائز، بيمتعنا، بيدينا متعة كبيرة في المباريات. حتى لو ما سجلش زي النهارده، ما سجلش ميسي حتى الآن، لكن صنع يعني اللمحات الأجمل. هذه كرة على طول أمامنا من جانب اللاعب رويخة، حاول بقى يوقف هذه الجبهة القوية. جاريتانو يدفع باللاعب لويس ريوخا عفوا، رقم 11 ريوخا البديل اللي دخل مكان اللاعب مونيوز عشان يوقف يعني الجبهة اليمين القوية اللي فيها سيرجي روبرتو، اللي فيها ميسي بيميل عليها. وشفنا بيدال امامنا اهو يدخل في العمق بيدال، وميسي يجي بقى يهرب من الرقابه اللي عليه. خلصها حلوه قوي متيتي الى جريزمان اللي ليه هدف ملغي منذ قليل، كان هدف بلمسه ابداعيه من جانب النجم ميسي. استلام على طول من جانب ميسي امامنا هنا يبحث عن التمرير، لكن المره دي بقى طويله، الكره تصل سهله في ايد فرناندو باتشيكو. ادي ميسي طبعا، يعني قدرة ميسي على الحفاظ على هذا المستوى وهذا الأداء وهذا الحضور، يعني ده شيء يحسب للاعب طبعا، يحسب للاعب في المقام الأول للاعب. ميسي ورونالدو يعني متعة هذا الجيل، متعة جيل هي ميسي ورونالدو. المنافسه اللي ما بينهم صحيح افتقدنا يعني رونالدو في مباراه ريال مدريد والبارسا اللي كان دائما مباراتهم يبقى ليها اجواءها وليها ظروفها وليها امور كثيره الحقيقه كانت بتبدو يعني في المنافسه وفي اللقاءات اللي بتجمع الناديين في وجود الاسمين الكبار طبعا زي ما قلنا ميسي ورونالدو. لكن رونالدو بقى الموسم الثاني على التوالي مع اليوفي. كره راسيه يا ولد، هدف حلو قوي، هدف حلوه كره ملعوبه شكل جميل. دوارتي امامنا اهو، وضربه راسيه جايه زي الطلقه بونس امامنا اهو، يدي ضربه راس في مرمى شتيجن. هدف حلو قوي للفريق الباسكي العنيد نادي ألافيز. يحل المباراه في الدقيقه كام؟ في الدقيقه 56 من اللقاء. كره حلوه قوي كره من الظهير الايسر روبن دوارتي اهو. الراجل جاي بقى لحظه من لحظات يعني غياب الرقابه القادم من الخلف. بونس، شوف قلنا بونس ده واجب مين؟ واجب ألينيا، لكن اللي اتورط فيها مين؟ اتورط فيها امامنا اهو جوردي ألبا، وياتي بضربه راسيه ابداعيه الحقيقه، يعني هدف جميل. شوف فالفيردي زعلان لان هدف يحيي امال ألافيز في هذه المباراه، والفريق اللي امامنا فريق عنيد. ادي امامنا هنا حكم اللقاء والفار. ده مشكله، الفار مشكله، بيعمل جدل. الجدل كان موجود اصلا في كرة قدم، لكن بقى في جدل زائد بقى يعني كمان يبقى في اخطاء في وجود فار، لان هو موضوع بشري يعني يتدخل فيه العنصر البشري، عشان كده الخطأ وارد زي ما قلنا في الهدف الملغي. بص امامنا هنا، ادي امامنا الاعاده، شوف هنا يبدو في فاول، كان في فاول عن طريق امامنا اللاعب رقم 19 قبل ان ياتي الهدف. شوف امامنا ادي قصه الهدف وحكم اللقاء، لكن خلاص الهدف اصبح واقع، اصبح هدف، لان يعني لحظه مداس مانو جارثيا على قدم اللاعب بوسكيتس. طبعا الحكم شاف اللقطه دي وشاف الاعاده، ولكن اللعبه استمرت وسجل بونس هدف بضربه راسيه. بونس براسيه 2-1 في المباراه بعد ما كان البارسا متفوق 2-0 الشوط الاول عن طريق جريزمان في الدقيقه 14 وعن طريق اللاعب بيدال دقيقه 45. ياتي بونس في الدقيقه 56. هدف ملغي لميسي الشوط الاول، هدف صحيح بعد 10 دقائق، وهدف ملغي تسلل منذ لحظات. ورطه والمرمى الخالي، لكن تير شتيجن ورطه هنا في اللقطه الماضيه، اعاده الكره وخروج تير شتيجن يعني الغير مبرر، لكن برضه صحح الخطا، وفرصه كبيره جدا ضاعت من اللاعب ريوخا. بص اعاده الكره بشكل خاطئ من سيرجي روبرتو، وادي امامنا هنا تير شتيجن مع بيكي، ولكن ضاعت الكره من مين؟ ضاعت الكره في اللقطه الماضيه الخطيره كانت من اللاعب اللي ضيع هو اللاعب بيدال. كان ممكن بيدال، شوف المباراه وحلاوتها بقى، 2 في الركنيات، لكن فرصه ضاعت منذ لحظات من جانب اللاعب بيدال، وتير شتيجن انقذ الموقف. بقى الموقف ايه؟
إعادة الكرة من سيرجيو روبرتو بدون داعي إلى بيكيه. هجمة هنا عن طريق سواريز ومحاولة، لكن ليس هناك لمسة يد. استلام من ميسي، السرعة اللي شفناها في لقطة جريزمان، تمريرة، لكن بص عودة سريعة من جانب ألافيز اللي بيلعب بمعنويات. يا ولد عدى حلو قوي مبارك وكاسو. انطلاقة أمامنا هنا من جانب اللاعب فيدال. أليش فيدال عدى حلوة قوي. تمريرة المرة دي مفيش رقابة. كمل المرة دي. أمامنا هنا مانو جارسيا، لكن سقوط مانو جارسيا. البارسا يتلقى في شباكه هدف. نتيجة ايه؟ نتيجة ايه؟ التكاسل، نتيجة عدم التمركز، عدم الالتزام. لاعب الوسط القادم بونس من الخلف خد الكرة العرضية اللي اتعملت بشكل رائع من دوارتي وحاطط كرة يعني مش برأسه، ده سددها قنبلة برأسه، يعني كأنه بيسدد بالقدم، لكن طبعا هي ضربة رأس وليس تسديد. سلام حلو قوي، تفويته من جانب سواريز، لكن ترجع مرة ثانية فيدال. البارسا ودي أمامنا التمريرة، لكن دوارتي يقطع. ميسي مازال يبحث عن الكرة اللي يوصل بها زملائه، لكن لم يصل إلا طبعا من خلال الهدف الملغي اللي كان سجله في الشوط الأول بعد 10 دقائق. وكان أيضا كان ليه فرصة جميلة قوي في الدقيقة 39، التمريرة الجميلة اللي كانت ما بينه وبين جريزمان، ولكن انقذها الحارس باتشيكو بمعجزه الحقيقه. ادي فيدال، تمريره، تحرك المره دي لوكاس بيريز. ألافيز ممكن يعادل النتيجه عن طريق فيدال. ودور عليها بيكيه، لقاها اخيرا، دور عليها ولقاها اخيرا، وهبوط في الاداء. وجاريتانو يعني عمل تبديل مميز الحقيقه بنزول اللاعب ريوخا اللي اربك الحسابات، يعني عمل جبهه شمال وحاول طبعا. ادي امامنا هنا فيدال في الجبهه اليمين وريوخا في الجبهه الشمال، وركنيه ثالثه لصالح ألافيز اللي بدا يضغط وبقوه هنا في هذه اللحظات من اجل الوصول الى التعادل في ملعب المباراه. ركنيه على طول امامنا، الكرات العاليه على الكوره وقسوتها مع فريق ألافيز. امامنا كان يستحق التعادل في اللقطه الماضيه عن طريق اللاعب دوارتي. شوف الركنيه وشوف الرقابه مش موجوده، وضربه راس على بعد ايه، مفيش اقل من يارده. الكره اللي فاتت اقل من يارده. هدف جديد ضائع، فرصتين للتعادل بيضيعوا مع ارتباك في الاداء، مع امكانيه ظهور راكيتيتش في هذا الوقت، كذلك ايضا امكانيه ظهور اللاعب سيميدو مثلا يدخل في المباراه. نشوف امامنا هنا بقى يعني هيحدث ايه في اللقاء في الوقت المتبقي. ادي امامنا هنا سواريز، بدا التوتر، 4 محاولات مقابل 4. الشوط الاول كانت نسبه استحواذ وصلت الى 74% مقابل 26، في حين التمريرات 442 تمريره لبرشلونه مقابل 153. لكن الشوط الثاني ألافيز بيفاجئنا الحقيقه بهدف تقليص النتيجه، واقترابه كان جدا من التعادل في مناسبتين بعدما سجل بونس هدف تقليص النتيجه ده 56. كاد ان يسجل فيدال في الدقيقه 60 بخطا ما بين طبعا سيرجيو روبرتو وتير شتيجن والمدافع بيكيه، ولكن بيكيه انقذ كره فيدال، كانت ممكن تكون كره التعادل، ثم الكره الثانيه اللي راسيه دوارتي اللي كانت ايضا ممكن تكون كره التعادل. استلام على طول من جانب فيدال. لماذا هبط اداء البارسا؟ لان وسط الملعب ما اصبحش بنفس الاداء اللي كان عليه الشوط الاول. بوسكيتس إلينيا عاملين اداء متميز، وفيدال كان نشيط قوي في الجبهه اليمين، لكن 2 لا شيء كانت نتيجه الشوط الاول. خلصت بقت 2-1. فيدال امامنا، استلم على طول فيدال، تمريره حلوه قوي. جريزمان، ولكن المره دي فرناندو باتشيكو يطلع على طول. كره ملعوبه من فيدال في اتجاه جريزمان، والبارسا صعب المباراه بعد ما كانت سهله. يعني الشوط الاول 2 لا شيء بلا صعوبات، دون اي صعوبات، دون اي مقاومه. عشان كده يبتدي بقى فرانك دي يونج، يبتدي راكيتيتش، يبتدي فيربو اللي بدأوا يستعدوا. لكن امامنا هو اللي ضيع دوارتي، صنع هدف حلو قوي البونس، وبونس حطها بالراس، ثم ضيع الركله الركنيه الحقيقه، لعبها حلو قوي لكن مرت يعني الى جوار القائم. 3 لاعبين بيجروا الاحمال، دي يونج وراكيتيتش واللاعب فيربو. طبعا النهارده فاتي غايب للاصابه، وديمبلي غايب للاصابه، وايضا ارتور غايب للاصابه عن صفوف برشلونه. خلاص على طول امامنا بيكي. يعني بعض يتساءل هم كرموا ليه اللاعبين؟ صحيح 10 سنوات، لكن الحاجات دي التكريم والحاجات دي بتدي نموذج للاعبين، تديهم الجو العام اللي ممكن يكونوا عليه، وكرموا ان التاريخ مش هينساهم. الجيل اللي تفوق وحقق سداسيه تاريخيه في 2009 مع طبعا العظيم جوارديولا،
على طول كرة واقع امامنا هنا اللاعب اللي سقط في ارض الملعب وكاسو. استلام المره دي من جانب سواريز اللي مايل النهارده في الجبهه الشمال، وجريزمان هو اللي بيلعب في العمق. استلام وتحرك فيدال لكن فاول على أومتيتي. يعني قبل انطلاق الشوط الثاني كان واقف أليش فيدال بيتكلم مع ألينيا، كان بيتكلم مع سيرجيو روبرتو، بيتكلم مع سيرجيو بوسكيتس. ادي امامنا هنا اللي يبدو مصاب مبارك وكاسو، يبدو مصاب مبارك وكاسو. المباراه الماضيه امام ليجانيس، بص الهدف حاطط ضربه راس قنبله صعبه جدا. الكوره امامنا اهي وتورط فيها قلبه لان الراجل ده جاي من وسط الملعب، لكن كانت فرصه كبيره الحقيقه وسجل خلالها. ادي اسياد جاريتانو فريق الباسكي العنيد، وقام امامنا هنا مبارك وكاسو. ادي وكاسو اللاعب اللي امامنا، اللاعب اللي يعني دايما ليه ظهور كاساسي في اللقاءات السابقه. 14 مباراه اساسي بمباراه اليوم وعنده لقاء بديل. كره على طول اماميه خلصها المره دي على طول، لمسه من جانب بيكي. فيدال بس هل يعود الى الترابط والانسجام اللي كان عليه الشوط الاول وسط ملعبه؟ هروب من جانب ميسي، راح كره حلوه قوي لسيرجيو روبرتو. ارتورو فيدال الى بوسكيتس، قدم اداء مميز في الشوط الاول في التمريرات سواء القصيره او التمريرات الطوليه اللي اتعملت او البينيات، يعني كان شكل مميز. ادي امامنا أومتيتي البعيد تماما عن مستوى صامويل أومتيتي، الاصول كاميرونيه، نجم المنتخب الفرنسي، بطل لكأس والسوبر مع فريق نادي ليون، ومرحله كبيره لهذا اللاعب طبعا في مشواره مع البارسا منذ قدومه في 2016. فاول لصالح اللاعب بيكي، فاول على فيدال. لقاء اثبات الذات لهذا اللاعب، يعني عايز يقول كلمته، لكن قال كلمته وخد انذار لأليش فيدال. ادي الانذار الموجود هنا. هذا اللاعب 30 عام، عنده مباراه دوليه وحيده مع اسبانيا امام كوستاريكا، كان في 2015 وكان لعب 45 دقيقه الاولى وبعد كده استبدل باللاعب فيتولو في ذلك الوقت. شوف الحماس، صاحب ال 30 عام اللي لعب للبارسا خلال 3 سنوات، لعب حوالي يعني تقريبا اعتقد 56 مباراه او 51 مباراه وسجل 4 اهداف. أومتيتي كرة على طول تصل للمره دي الى بيكي. الشوط الثاني البارسا اقل بكثير من مجريات واحداث الشوط الاول، مع ظهور اناباز الحقيقه بشكل مميز، وكان قريب من التعادل في مناسبتين. يعني ادي النتيجه 2-1. جريزمان دقيقه 14، فيدال دقيقه 45، بونس براسيه في الدقيقه كان 56، واضاع فيدال أليش فيدال فرصه الدقيقه 60 بخطا بتاع سيرجيو روبرتو وشتيجن مع بيكي، وايضا كان ضيع دوارتي راسيه مرت الى خارج ملعب. الحضور في ملعب اللقاء 63,054 مشجع. كرة ترجع روبن دوارتي، تصل الى رودريجو إيلي، لكن قاطع المره دي أومتيتي. تدخل وكاسو وأومتيتي وحكم اللقاء. ادي انذار لوكاسو وانذار لأومتيتي، انذار للاثنين. تدخل عنيف ما بين امامنا هو أومتيتي وكاسو، الاثنين قاموا حكم اللقاء على طول. يعني انذار كان لأليش فيدال، انذار لوكاسو، كان خد انذارين في مباراة غرناطة، كان طرد بعدها طبعا في تلك المباراة ايضا شهدت طرد للقائد الموجود النهارده، اللاعب البديل فيكتور لاجورديا، اللاعب الكابتن وقائد هذا الفريق. شوف امامنا هنا اندفاع وتهور من الاثنين، اندفاع وتهور من الاثنين، لكن حقيقة يعني أومتيتي هو اللي يستحق الانذار وليس وكاسو. ادي اهو الراجل مندفع، أومتيتي يعني داخل بمنتهى القسوة في ظهر وكاسو، والحكم ادى انذار للاثنين وريح نفسه في وقعة الانذار. أومتيتي انذار، ده الانذار الوحيد للبارسا، في حين وكاسو وطبعا فيدال. حكم اللقاء الحكم ميليرو، ادي ميليرو، مانو جارثيا، لاعبين اصحاب الخبره. مانو جارثيا على فكره يعني عنده 33 عام، اللي هو القائد رقم 19، ولوكاس بيريز 31 عام. لوكاس بيريز عنده 31 عام. فريق صعد في 2016 2017 كان مركز 9،
مركز رابع 10 في 2017 2018، 11 في الموسم الماضي. قلت لحضراتكم كان وصل وصيف كأس الملك امام البارسا في اللقاء الشهير اللي كان طبعا انتهى 3-1 للبارسا. كلنا نفتكر كمان زي ما قلنا مع المدرب ماني كانوا وصلوا لنهائي بطولة الاتحاد الاوروبي، الدوري الاوروبي 2001. طلعوا لستروم السويدي وطلعوا الانتر في طريقهم وطلعوا رايو فايكانو وكايزرسلاوترن ولعبوا بقى المباراة النهائية في دورتموند امام ليفربول اللي كان طبعا يعني سجل له بابل وجيرارد وماكليستر وكان فولر وجيلي بقى في الوقت الاضافي. وبص شوف ميسي بيعمل ايه، بص شوف ميسي بيعمل ايه، فجأة كده يظهر ويبان قمر الزمان. ميسي كمان وكمان يسجل المتعة والحضور. وهنا بقى لقطة المباراة، الهدف رقم 50 في عام 2019، 50 فيما فوق دائما وابدا، وميسي فوق بمسافات ومساحات، يأتي بلمسة إبداعية بتسديدة لا تصد ولا ترد. هنا ميسي يحتفل، إذا جمهور البارسا مبسوط وسعيد لأن ميسي يأتي وهدفه رقم 8 في 8 لقاءات في فريق نادي ألافيس، وهدفه رقم 13 في الليجا هذا الموسم. عنده هدفين أيضا في إطار دوري الأبطال، يتصدر قائمة الهدافين، يؤكد صدارة البارسا للليجا الإسبانية بقى ب 39 نقطة. الثالث يأتي هنا في الدقيقة 70 بلمسة ميسي وإبداع ميسي وروعة ميسي. وهيدخل أمامنا خوسيلو، أمامنا هو هيدخل البديل، هيطلع وكاسو. ادي خوسيلو ماتو، يدخل خوسيلو، يدخل امامنا البديل خوسيلو ماتو، اللاعب اللي لعب مباراتين لالوان فريق ريال مدريد واللي سجل هذا الموسم 7 اهداف، واللي لعب في صفوف هوفنهايم واينتراخت وهانوفر وديبورتيفو لا كورونيا وستوك سيتي يعني، وكذلك كان مع نيوكاسل العام الماضي مع نيوكاسل، يعني كان موجود لحد شهر مارس، لكن في وجود روندون ووجود موتو لندن الفنزويلي وموتو الياباني ما بقاش ليه مكان قوي. كان سجل في مرمى توتنهام وسجل في مرمى تشيلسي، لكن هنا ميسي، هنا البارسا، هنا المتعة، لأن ميسي سجل في هذه الليلة واحد من الأهداف الجميلة الممتعة اللي دائما وأبدا يأتي بها هذا النجم الكبير في كرة القدم. المتعة حاضرة أو المتعة مضمونة لأن ميسي حاضر، وميسي سجل في لقطة المباراة يعني حتى الآن الهدف الثالث الجميل اللي من خارج منطقة الجزاء. هدف جميل جميل جدا حقيقة للنجم الكبير ميسي. 3-1 لكن ألافيس ادى طعم للمباراة، يعني هدف اللي سجله بونس ادى طعم وأعاد البارسا للمباراة ثانية بعد ما كانوا متقدمين 2-0 عن طريق جريزمان في الدقيقة 14، عن طريق فيدال في الدقيقة 45. الهدفين من صناعة لويس سواريز. يأتي ميسي بعد ما سجل بونس دي 56، يأتي ميسي بلمسة جديدة، ادي استلام من جانب سواريز إلى فيدال، ألافيس والسقوط والمرور والمراوغة والبحث عن الكرة العرضية. سواريز لكن تضرب الكرة، الأداء الحلو يرجع، الأداء المقنع يرجع. والبارسا هنا في هذه اللحظات يريد أن يمتع ويبدع ويقنع كذلك الجمهور والعشاق والمحبين. الكرة الحلوة موجودة والأداء الحلو مطلوب، ولكن طبعا الجهد والعطاء لابد أن يكون حاضر. وهنا الكرة التي يعني مش هنقول أضعها لأن بالفعل لعبها، ولكن ارتطمت في ظهر نافارو وتطلع الكرة ركلة ركنية. 3 ركنيات في المباراة لكل فريق، و3-1 نتيجة اللقاء. حكم اللقاء الفار، هل فيها لمسة يد على المدافع نافارو كرة سواريز؟ هل فيها لمسة يد؟ هل فيها ركلة جزاء؟ لأن لما اتلعبت بالراس من جانب سواريز ارتطمت في نافارو. 50 هدف لميسي هو ده الحدث النهارده في هذه الأمسية وفي هذه الليلة. وحكم اللقاء والفار يبدو هناك ركلة جزاء. 737 مباراة لميسي، سجل 628 هدف، وبالمناسبة ده هدفه رقم 432 في إطار الليجا. ركلة جزاء تضيف للبارسا أهداف في هذه المباراة. بص أمامنا ادي الكورة ارتطمت اهي في ايد مين؟ ده رقم 1 في ايد مارتن. ادي رأسية سواريز ترتطم في ايد مارتن، ويبدو ان هناك ركلة جزاء في الطريق. ركلة جزاء في الطريق، لمسة يد وركلة جزاء. ادي الفار بينالتي.
الفار ادى بينالتي. سواريز شوف هنا بقى يعني سواريز هيعمل تجديد العهد، يعني شيء في الزواج بيتعمل في اوروجواي، وحضور ميسي اللي هيغادر للاوروجواي اعتقد يوم 25 الاحتفال. والنهارده امامنا اهو لمسه اليد على مارتن، وخد كمان انذار مارتن فيها بقى 4 انذارات في المباراه. لمسه يد وركله جزاء. ولويس سواريز 9 أهداف في الدوري و3 أهداف في دوري الابطال. لويس سواريز عنده في 5 لقاءات 4 أهداف، وصانع حتى الآن 5 أهداف. ده بالنسبة لسجله أمام فريق ألافيس. سواريز ميسي سجل الهدف الثالث، جريزمان سجل. حكم المباراة ميليرو لوبيز أدار مباراة إيبار برشلونة 3-0. سجل وقتها بالترتيب جريزمان ميسي سواريز. جريزمان سجل وميسي سجل وسواريز ركلة الجزاء. الرابع في الدقيقة 75 بعد العودة للفار. يسجل سواريز هدفه العاشر هذا الموسم، وتصبح النتيجة 4-1. مقاومة من جانب ألافيس، وكان الوصول إلى نتيجة اللقاء كان 2-0 الشوط الأول، ثم 2-1، ثم يأتي بقى ميسي وسواريز في الدقيقة 69 والدقيقة 75 عشان يسجل بعد العودة للفار. ضربة رأس سواريز كانت في طريقها للمرمى، لكن شوف تسديدة قوية. صحيح باتشيكو رايح، لكن سواريز يعني كمان هو رايح في الطريق الصحيح، ورايح في سكة الهدف الرابع وهدفه العاشر في الليجا هذا الموسم. سواريز يسجل والبارسا 4-1، وبالتالي البارسا إلى النقاط الثلاثة، إلى الصدارة 39 نقطة، وانتظار القادم إن شاء الله، وانتظار لقاء الغد ما بين أتلتيك بلباو في سان ماميس أمام ريال مدريد. البارسا فقد نقاط بتعادل مع الريال وأوساسونا وريال سوسيداد، وخسارة من بلباو وغرناطة وليفنتي. 10 لقاءات الأخيرة بمباراة اليوم بإجمالي المباريات شهدت فوز البارسا في 7 لقاءات، وتعادل البارسا كان في 3 لقاءات دون خسارة للبارسا في اللقاءات الأخيرة. طبعا كلنا عارفين ريال مدريد والمنافسة، وادي أمامنا هنا سواريز، مرور والبحث عن ميسي أمامنا هنا، التحرك من جانب جريزمان. التمريرة يعني التمريرة دي لو عدت كانت تبقى حكاية في هذه المباراة. حتى الآن اللقاء الممتع في الشوط الثاني بفضل إيه؟ بفضل هدف اللاعب بونس أعاد البارسا للمباراة. الريال فقط نقاط بخسارة كانت أمام كل من مرة واحدة أمام مايوركا، وتعادل أمام بلد الوليد وبيتيس وبيا ريال وأتلتيكو أمام البارسا. اللقاءات اللي ريال مدريد حقق خلالها التعادل. استلام على طول أمامنا هنا من جانب اللاعب بوسكيتس. 77 دقيقة 4-1 للبارسا، هدفين في كل شوط. الرابع سجل عن طريق سواريز بركلة جزاء في الدقيقة 75. سبق ذلك ميسي بهدفه رقم 50 في عام 2019، العام التاسع على التوالي اللي ميسي بيسجل 50 في مفهوم. يعني أبرع المواسم كان لميسي عندما سجل 73 هدف في 2011-2012، وشاهد هذا العام تسجيله 50 هدف في الليجا الإسبانية. هذه التسديدات اللي على المرمى 4-1، ونتيجة اللقاء 4-1 حتى الآن. لكن أذكر بأن ميسي ليه هدف ملغي في الدقيقة 10، وهدف ألغي بتاع التسلل كان تسلل صحيح على جريزمان، كان في الدقيقة 52 من أحداث هذه المباراة. ثم الصحوة اللي حدثت لفريق نادي ألافيس مع تراجع في أداء البارسا، وهدف لبونس برأسية في الدقيقة 56 من صناعة اللاعب المميز دوارتي، اللي كاد أن يسجل أليش فيدال بخطأ من شتيجن وبيكي وسيرجي روبرتو اللي عاد الكرة الخاطئة، وخروج تير شتيجن من مرماه، ثم تصحيح الموقف، ثم الكرة بقى بتاعت دوارتي بالركنية اتلعبت من جهة اليمين وضيعها دوارتي إلى خارج الملعب بجوار القائم. جوردي ألبا، فرانك ديونج يبدو البديل القادم. فرانك ديونج أتوقع مكان ألينيا. حكم اللقاء ادى ركلة جزاء بعد العودة للفار في المباراة. ريوخا
كرة أمامية على طول، التحرك المرة دي لعب خوسيلو، ادي خوسيلو لكن يطلع بالكرة. خوسيلو كان المفروض يبدأ أساسيا 7 أهداف لهذا الموسم، ويبدو أن الهولندي فرانكي دي يونغ في لقائه رقم 18 16 مرة أساسي ومرة بديل في إطار الدوري، ولعب 6 لقاءات في دوري الأبطال، 5 أساسي ومرة بديل، وهدف كان في مرمى فالنسيا. أعتقد هو البديل اللي هيدخل في هذه اللحظات أمامنا هنا في اللقاء. هيطلع أمامنا بالتبديل، هيطلع بوسكيتس وينزل فرانكي دي يونغ. يطلع بوسكيتس الذي قدم أداء مميز في مباراة اليوم في الشوط الأول بالتحديد، ويبدو أيضا سيميدو بديل قادم في هذه اللقطات. هذه فرانكي دي يونغ، الكل بيحيي بوسكيتس لأنه كان من صناع الإنجازات وصناع البطولات لدى نادي برشلونة، وسيميدو أيضا يستعد ليكون بديلا في هذه اللحظات من المباراة الممتعة الحقيقة في الشوطين، الشوط الأول والشوط الثاني. وإن كان البارسا يعني لعب 30 دقيقة حلوة قوي الشوط الأول، سجل خلالها هدفين وجاب هدف في اللحظات، في الشوط الأول دقيقة 14، وبعدين هدف قبل النهاية بلحظات عن طريق فيدال في الدقيقة 45 الاثنين بالقدم اليمنى، جريزمان صناعة سواريز وفيدال من صناعة سواريز، ثم بونس خلص النتيجة برأسية في الدقيقة 56، ثم ميسي انطلق وسدد من خارج منطقة الجزاء بشكل يعني هدف ماركة ميسي، ألينيا، لكن كرة إلى خارج مع جريزمان. دخول فرانكي دي يونغ مع فيدال مع ألينيا، ثلاثي وسط الملعب بعد خروج اللي لعب النهارده 78 دقيقة بوسكيتس. وجمهور البارسا سعيد بالأهداف الأربعة وبالأداء الحقيقة، يعني اللي فيه تحسن نسبي أمام فريق يحتل مركز رابع 10، فريق صعب من الفرق الصعبة. يعني فريق ألافيز كان انتصر على الريال في الموسم الماضي ومتعادل مع أتلتيكو هذا الموسم، يعني من الفرق الصعبة على فكرة يعني، وبالتحديد في ملعب. هذه الكرة الخطيرة لكن تغطية ممتازة من فرانكي دي يونغ، وأربع ركنيات. وركنية شوف هنا سيميدو، أعتقد البديل القادم خوسيلو 192 سم، خوسيلو سجل 7 أهداف هذا الموسم. وركنية رابعة لصالح نادي ألافيز عن طريق الباسكي هنا في معقل الكاب نو، معقل البلاو جرانا، و4-1 في هذا اللقاء. كرة متشالة عالية أو بالونة سهلة أو في ايد تير شتيجن، سهلة الكرة. تير شتيجن أمامنا حارس المرمى مارك تير شتيجن، 18 مباراة امتدت شباكه 21 مرة. بارسا سجل حتى الآن بالأربع أهداف في طبعا هذا الموسم، مسجلين 47 هدف في اطار مباريات الاستلام على طول من جانب ميسي. هذه ميسي التحرك، حرك له سيرجيو روبرتو لكن على طول ينزل اللاعب ريوخا، التبديل اللي قفل بيه يعني جابها كانت قويه جدا. هذه التحرك من جانب لوكاس بيريز، تير شتيجن يطلع على طول. 82 دقيقه الجماهير تحتفل بان البارسا متصدر مع التوقف القادم ان شاء الله اللي هنعود بعديه، يعني بعد اللقاءات الغد يعود الدوري ان شاء الله في يوم 3 يناير باذن الله. تبديلين سيميدو وكذلك اعتقد كارلوس بيريز، سيميدو وكارلوس بيريز. تبديلين، بيريز سجل في مرمى مين؟ سجل في مرمى ريال بيتيس بيريز، وسجل في مرمى الانتر. اللاعب اللي هيشترك في هذه اللحظات يعني المباراة 9 5 اساسي ودي الرابعه كبديل. شارك في لقاء الانتر وسجل كارلوس بيريز طبعا في مباراه الانتر لما فازوا على الانتر 2-1. ظهر إلينيا وظهر الصف الثاني لنادي برشلونه بشكل متميز في تلك المباراه. فيدال، سيرجيو روبرتو، تبديل الثاني والثالث بيستعد به نادي برشلونه. ميسي عايز يعدي لكن المره دي على طول نافارو المدافع السابق في مايوركا والميريا وفي لاس بالماس. امامنا هنا الهجمه السريعه ومحاوله المره دي عن طريق اللاعب فيدال ألافيز. لوكاس بيريز امامنا اللي بيحاول يصنع ويسجل. لوكاس بيريز يلف الكره الخطيره امامنا لوكاس بيريز، لكن الكره مره ثانيه ترجع الى فيدال، واحد من افضل اللاعبين في اللقاء من جانب ألافيز. لاعب فيدال عامل مباراه متميزه الحقيقه، يعني حتى الان عامل لقاء متميز.
الفوز هيكون السادس على التوالي منذ الخساره هنا 2-1 في الكامب نو. بارسا فاز ب6 مقابل لا شيء في لقاء كان في ملعب فريق ألافيز في 2016-2017، ثم 2-0 أيضا في لقاء 2017-2018 في ملعب ألافيز في إقليم الباسك، ثم 2-1 هنا في الكامب نو. العام الماضي 3-0 في الكامب نو في اللقاء الافتتاحي في أول الموسم، ثم اللقاء الدور الثاني كان 2-0. ميسي ينطلق 8 مباريات ب8 أهداف، مرور أول ثم مرور ثاني ثم فاول ثم إنذار في قصة وحكاية لا تنتهي. ابحث عن المتعة عندما تجد ميسي يراوغ، عندما تجد ميسي يعني مع الكورة. قصة المباراة تختلف تماما والأمور تبقى مختلفة لما ميسي بيكون في حالته. البارسا بيكون ممتع والإقناع والإبداع والإمتاع يكون حاضر. هادي فيدال وتبديل أمامنا، هيطلع امامنا هنا هو يطلع واحد من نجوم اللقاء لويس سواريز، هدفه العاشر هذا الموسم وصنع هدفين. بص امامنا سواريز حاطط البنالتي ازاي، ركله الجزاء قويه في زاويه صعبه جدا، لا فرناندو باتشيكو ولا يعني كل حراس المرمى، لان الكره قويه امامنا. هنا ينزل كارلوس بيريز لاعب الموهوب، اللاعب الصغير اللي ظهر امام ايبار مكان مالكوم في الموسم الماضي امامنا هو واللي سجل. وهيطلع سيرجي روبرتو اللي كان طبعا ظهر في المباراه الماضيه في مركز اللاعب الوسط ثم مركز الظهير الايمن في مباراه فريق برشلونه امام ريال مدريد. لقاء المصالحه، لقاء الصداره، لقاء نهايه العام، لقاء اللي شهد تسجيل ميسي هدف رقم 50 في عام 2019. ميسي امامنا الى خارج الملعب. ادي ميسي كرة تسدد لكن تطلع الى خارج الملعب. شوف الاعاده، بص سواريز لميسي، وميسي خد القرار منين بقى؟ وسط كام واحد مجري ألافيز، مجري اقليم الباسك كله خلفه في اللقطه الماضيه 6 لاعبين، وفرناندو باتشيكو يعني من الوضع طائرا لكن بشكل يائس لان عارف الطريق والكره بتكافئ اللي دائما وابدا بيتالق. التبديل القادم هيطلع، شوف الجمهور بيحيي، شيء جميل. جمهور ملعب الكامب نو يحيي اللاعب أليش فيدال اللي كان واحد من اللاعبين السابقين. وينزل أوليفر امامنا البديل اللي دخل، أوليفر بورك امامنا هو البديل، خرج أليش فيدال ونزل أوليفر بورك امامنا اللاعب المعار من نادي ويست بروميتش ألبيون، اللاعب الاسكتلندي اللي حقق مع السلتيك لقب الدوري في 2019 مع سلتيك جلاسكو. اذا تبديل امامنا جايب يعني اداء كان جيد من هذا اللاعب لما شارك في اللقاءات اللي خاضها الاسكتلندي اللي دخل كبديل، ولعب ايضا في نوتنغهام فورست ولعب في فريق نادي لايبزيج وكان انتقل الى ويست بروم، كان موجود في نوتنغهام فورست مع طبعا السيد فواز الحساوي في نوتنغهام فورست. طبعا كويتي يملك نوتنغهام فورست. رمي التماس امامنا 87 دقيقه، 87 دقيقه هنا في ملعب اللقاء، والاهداف 4-1، والحضور الجماهيري اللي استمتع بلمسات وابداعات النجم الكبير طبعا ميسي في هذه المباراه، واللي من خلالها وصل الى الهدف رقم 50 طبعا في هذه المباراه في هذا العام بالتحديد. حظ اوفر للهلال في طبعا اللقاءات القادمه، لان يبدو ان مونتري تفوق بحراسه الترجيح بعد 2-2 في تلك المباراه اللي انتهت منذ لحظات. على طول امامنا ادي تدخل وانذار جوردي ألبا، هذا انذار تيتي انذار وألبا انذار، المهددين سواريز ولانجلي. خلاص لانجلي لن يشارك وسواريز خلاص طلع وما خدش انذار. ادي امامنا اهو 4 انذارات في المباراه. أليش فيدال وكاسو ومارتن وإلي وأمتيتي وألبا من جانب البصر. أوليفر البديل رقم 24 الاسكتلندي اللي دخل بديل، سيميدو مش معقول، خطأ فادح من سيميدو، خطأ غير مقبول من جانب اللاعب نيلسون سيميدو.
لكن مرت ولم يعني يتوقعها مانو جارثيا، ما توقعهاش، يعني الكرة جت فيه بالصدفة ووصلت إلى حارس المرمى. دخول سيميدو منذ لحظات، البديل اللي دخل في الخمس دقائق الأخيرة هو وكيرلس بريز بعد خروج كل من سيرجيو روبرتو وكذلك أيضا خروج سواريز. جريزمان دي 14، فيدال دي 45، بونس خلص النتيجة دي 56، ثم سجل ميسي في الدقيقة 69، ثم سجل لويس سواريز ركلة الجزاء اللي احتسبت ليه على مارتن بعد الفار في الدقيقة 75. 5 أهداف في هذا اللقاء. سيميدو عدى بذكاء بمرور رائع في اللقطة الماضية من اللاعب ريوخا، انطلاقة من واحد من نجوم اللقاء فيدال الذي سجل 5 أهدافه هذا الموسم في إطار الدوري، اشبيليا وبيتيس وبلد الوليد وفي مرمى ليجانس. 5 أهداف لأرتورو فيدال. استلام من جانب ميسي يبحث عن المساحة، يا ولد على التمريرة جميلة جدا لألبا الميسي في لقطة ومحاولة الوصول للأهداف الجميلة. بقى الشكل والاستعراض مطلوب. خلص 4-1 وباقي حوالي دقيقة غير الوقت البدل الضائع. البارسا من حقه أن يستعرض ويعطي لميسي ما يستحقه في ظل هذا الأداء الممتع في مباراة اليوم. البارسا وردة الفعل بعد الأداء المخيب للأمل أمام ريال مدريد، واللي كان ليه مؤشرات وإرهاصات في اللقاءات السابقة، لكن ردة الفعل النهاردة كانت قوية وقاسية على نادي ألافيس الذي ظهر ندا في بعض الفترات، وبالتحديد في الربع ساعة الأولى من الشوط الثاني. لكن ميسي قتل المباراة، يعني مهارة ميسي دايما هي اللي بتبقى قصة وبتبقى الحكاية الممتعة الحقيقة. ركلات الترجيح تحرم الهلال من المركز الثالث في كأس العالم طبعا للأندية المقامة في العاصمة القطرية الدوحة، واللي هتشهد بعد قليل إن شاء الله مباراة ليفربول الإنجليزي وفريق نادي فلامينغو البرازيلي. 4 دقائق وقت بدل في مباراة اليوم. الشوط الأول انتهى 2-0. جريزمان وفيدال 14 دقيقة، وبعد 45 دقيقة الهدفين من صناعة سواريز، ثم بونس دقيقة 56 برأسية من الكرة اللي اتعملت من جبهة الشمال من روبن دوارتي وحطها دون حراسة ودون رقابة الحقيقة في العمق الدفاعي لنادي برشلونة. وضاعت فرصتين، واحدة من أنش فيدال والكرة الثانية اللي كانت أكيد يعني لقطة كانت خطيرة لدوارتي الدقيقة 61. شوف هنا أمامنا نيكست إن شاء الله هيكون يوم 3 يناير اللقاء اللي هيجمع ما بين بلد الوليد وليجانس وإشبيليا وبلباو، ثم يوم 4 يناير فالنسيا إيبار ختافي ريال مدريد أتلتيكو ليفانتي اسبانيول برشلونة. ده يوم إن شاء الله الأحداث واللقاءات. يوم 5 إن شاء الله يناير العام الجديد غرناطة مايوركا، ريال سوسيداد فيا ريال، ألافيس مع بيتيس، سيلتا مع أوساسونا. دي اللقاءات اللي هنستأنف بيها إن شاء الله دوري الإسباني، الليجا الإسبانية والمتعة بعد لقاءات الغد بإذن الله، اللي منها مباراة طبعا بلباو أمام ريال مدريد في سان ماميس. رودريجو إيلي ادي امامنا هنا القائد مانو جارثيا وسط الملعب، ضغط امامنا من جانب كارلس ألينيا، عمل جهد كبير قوي كارلس ألينيا النهارده في مباراه اليوم. تلقى امامنا من جانب روبن دوارتي، واحد برضو من اللاعبين تألقوا الشوط الثاني طريق اللاعب لويس ريوخا، وتمريره لكن ترتطم في سيميدو وتطلع لخارج الملعب. فوز مهم يرفع رصيد البارسا الى 39 نقطه، والفوز هو الفوز رقم 12، فوز الثاني عشر لنادي برشلونه في هذا الموسم، والوصول للنقطة 39 والانفراد بالقمة الدوري، وانتظار المباراة القادمة إن شاء الله للريال أمام بلباو في محاولة اللحاق برصيد النقاط، لأن هناك فارق أهداف. بارسا سجل 47 وعليه 20 لزائد 17، الريال سجل 33 وعليه 12 هدف حتى الآن. استلام على طول امامنا، تغيير اتجاه بمهاره، ميسي سجل من هذا المكان، لكن ميسي زودها في اللقطه الماضيه، عايز يجيب شمال ويمين ويعمل عمايله في مباراه اليوم. وامتيتي في اندفاع وفي انذار يا امتيتي، عندك انذار يا امتيتي مع وكاسو. كره تطلع الى خارج الملعب، رمي التماس ترجع مره ثانيه
نلعب في الدقيقة الرابعة من الوقت بدل الضائع هنا في ملعب الكامب نو. البارسا على القمة منفردا ب 39 نقطة، وانتظار القادم مع مباراة اتلتيك بلباو وفريق ريال مدريد، واستمرار تفوق البارسا 12 مباراة دون خسارة أمام أندية الباسك، 11 فوز وتعادل. وكان هناك طبعا يعني الهزيمة الأخيرة كانت أمام أيبار في سبتمبر 2006. وقت بيمضي واللقاء ينتهي، وأرنيستو فالفيردي يحتاج إلى هذا الفوز، يحتاج إلى حالة من الهدوء والتركيز. وجاريتانو الموقف يتصعب، يا جاريتانو الموقف يتصعب، هتبقى الهزيمة التاسعة والهزيمة السادسة ليه، يتساوى مع فالنسيا البارسا أكثر الفرق فوزا على أسيار جاريتانو مدربا. البارسا إلى النقطة رقم 39 والصدارة، أنا بين المركز الرابع عشر وتجمد رصيده عن 19 نقطة، الهزيمة التاسعة ليه هذا الموسم. وميسي يسجل هدفه رقم 50 في 2019. أهداف اللقاء عن طريق كل من جريزمان بعد 14 دقيقة، وفيدال في الدقيقة 45، ثم بونس في الدقيقة 56، ثم سجل ميسي في الدقيقة كان 69 هدف رقم 50 هذا العام، ثم سواريز أحسن لاعب في اللقاء في الدقيقة 75 من ركلة الجزاء. استمعوا لنشيد البارسا لأنه بالفعل نشيد البارسا يعد من كلماته جميلة. شكرا لكم، لكن دعوني أخذ الكلمة لزميل أحمد. شكرا زميلي علي محمد علي. إذا هكذا البارسا يضرب بقوة، يسجل 4 أهداف، لكنه تلقى هدف أيضا من فيري بانس. وهكذا يحتفل بالبارسا عندما يفوز، وخصوصا عندما ميسي يسجل الهدف رقم 50 له في سنة 2019. They go crazy for football. And you know what? It's totally contagious. When you watch a match, you become one of them. Can't be football. That's got to be something else. البارسا يطار لأداء إذن في الكلاسيكو أمام ريال مدريد على نفس الملعب، ويفوز برباعية، لكنه تلقى هدف واستعاد مرة أخرى الصدارة، خصوصا سجل 4 أهداف في انتظار مباراة ريال مدريد غدا على ملعب سانتياغو برنابيو أمام أتلتيك بلباو. لا تذهبوا بعيدا. قد تكون قراراتك في بعض الأحيان خاطئة، تعيق رؤيتك للمستقبل، ربما تتسم بالوضوح دون ثقة. فلكل قرار ناجح توجد مشروعية صلبة. مع QNB اتخذ القرارات المناسبة دائما في الوقت المناسب. مع إطلاق سهيل 2 ثاني قمر صناعي قطري، يمكنك الآن أن تكون أقرب إلى أرض الحدث الرياضي مع القنوات الرياضية.